أهلا وسهلا أعزائي المستمعين، معاكم عبد الرحمن خلف ودي قناة Organize Your Life. كتاب اغتصاب العقل من تأليف أدريان وآن جرياك، ترجمة أمجد شوقي. إهداء إلى ضحايا اغتصاب العقل واستلاب الإرادة ومصادرة الفكر الذين يبحثون عن سبل الخلاص. تقديم: يهدف هذا الكتاب إلى التعريف بطبيعة الحرية المحدودة التي يعتقد كل منا أنه يتمتع بها، ويحاول الوقوف على الأساليب والوسائل التي قد يحاول بها الآخرون اغتصاب تلك الحرية. ويقدم الكاتب مجموعة من المقترحات في محاولة إيجابية لتعزيز سبل المقاومة في وجه مصادرة الفكر، وكذلك يقدم بعض الحلول لتجاوز آثار هذه المصادرة. ويعتبر اغتصاب العقل خلاصة 30 عاما من الخبرة في مساعدة الآخرين لتحديد أهدافهم وتعلم كيفية اكتساب المهارات التي تساعدهم على الاستمرار في طريقة تحقيق هذه الأهداف، سواء على مستوى الأفراد أو الأزواج أو الأسر أو أعضاء الجمعيات والمنظمات. وقد أولينا على مدار ال8 أعوام الأخيرة اهتماما خاصا بدراسة أساليب بعض المنظمات الدينية والعقائدية المدمرة لاغتصاب عقول الآخرين، مما حدا بنا أن نستشير بعض العائلات والأشخاص الذين وقعوا ضحية استغلال مثل هذه الجماعة. ولقد حاولنا قدر جهدنا عند كتابة سطور هذا الكتاب اتباع أسلوب يسهل فهمه للجميع ويسمح بأن يدرك كل إنسان مهما كان مستواه الفكري أو الثقافي طبيعة عملية الهدم والبناء العقائدي وسبل مواجهته. ويتناول هذا الكتاب موضوع اغتصاب العقل، ولذلك سعى المؤلف قدر جهده إلى تجنب فرض أي أساليب على القارئ يكون من شأنها تشكيل أي سلطة أو سطوة قد تؤدي إلى إحجامه عن طرح الأسئلة أو تمنعه من التفكير الحر المستقل. وكذلك فهذا الكتاب ليس له أي أهداف خفية أو لم يسعى إلى اتباع منطق مغلوط خشية الوصول إلى نتائج غير سليمة، فالكتاب نفسه إنسان غير كامل مثله، في ذلك مثل القارئ. ولذلك المهم بالنسبة للقارئ الوقوف على فلسفة وفكر الكاتب اللذين يحكمان تناوله لأي موضوع، وفيما يلي بعض الافتراضات التي يطرحها المؤلف حول شخصية الفرد. كل شخص متفرد ونسيج وحده، وذلك مرجعه إلى اختلاف التركيبة الوراثية. ملامح الوجه وبصمات الأصابع تختلف، تجربة كل إنسان عن الآخر، وكذلك البيئة التي نشأ فيها. ويتحدد تفرد كل إنسان طبقا لعلاقته الاجتماعية ونوعه وجنسيته وأصدقائه والأدوار التي يطلع بها. كذلك لكل إنسان مشاعره الخاصة وتجاربه الشخصية، إلى جانب أفكاره ومعتقداته التي تختلف عن أفكار ومعتقدات الآخرين. وحتى في حالة تشابه بعض الأفكار والمفاهيم فقد تقود هذه الأفكار كل إنسان إلى نتائج وافتراضات تختلف عن النتائج التي توصل إليها الآخرون. لكل إنسان القدرة على إدارة حياته الخاصة، لأن نقاط قوته أكثر من مكامن ضعفه، ولكن لأسباب عديدة قد ينكر هذه الحقيقة ويتجاهلها ظنا منه أنه بذلك يخفي نقاط ضعفه، وتكون النتيجة هي تشويه وجهة نظره تجاه نفسه بالمقارنة بالآخرين، فيرى في الناس الجانب المشرق فقط من شخصيته ولا يرى في نفسه إلا النقائص وأوجه القصور التي يحاول إخفاؤها، مما يدفعه إلى فقدان الثقة في قدرته على الحكم على الأمور، بينما الآخرون لديهم القدرة على تحقيق أهدافهم فيشعر بالعجز بالمقارنة بها. يستطيع كل إنسان تطوير وعيه وإدراكه لطبيعة شخصيته وحاجاته، فكل إنسان لديه القدرة على الاقتراب أكثر من مشاعره والتواصل مع أفكاره الخاصة وحاجاته الشخصية، ويستطيع أن يدرك شخصيته من خلال إلقاء نظرة شاملة على طبيعة شخصيته وعلاقته بالآخرين. الأسرة هي المؤسسة الأساسية الأولى التي تساعد على التطور الذاتي، فالأسرة هي مجموعة من الأفراد يهتم كل منهم بالآخر ويسعى إلى خير وسعادة كل أفرادها. وعلى الرغم من أن كل أسرة تتكون من أفراد لهم أوجه نقص وقصور بحكم أنهم بشر، إلى أن مبدأ وجود المشاركة الوجدانية يساعد على النمو الشخصي ويعزز الأساس بتقدير الذات. رد فعل أي إنسان اتجاه أي موقف هو رد فعل مناسب، فهو استجابة لاختيارات معروفة ومحددة، منها استجابات سابقة لمواقف متشابهة، ولهذا فسوف يتخذ كل إنسان أفضل قرار ممكن. قد لا يبدو هذا القرار صائبا في عيون الآخرين، ولكنه سليم من وجهة نظر صاحب القرار. كل المعلومات التي يحصل عليها الإنسان مصدرها الوحيد هو الحواس، وبعد تقييم هذه المعلومات من خلال الإدراك يقوم بتكوين افتراضات حول معنى تلك المعلومات. الحرية الكاملة لاختيار تقتضي مراعاة الاختيارات المدمرة كما تراعي الاختيارات البناءة، ويحدد الإنسان اختياراته من خلال مجموعة من الاختيارات المناسبة على ضوء حاجاته، وتعتبر كل الخيارات ممكنة بغض النظر عن مدى سلامتها أو صحتها. السلوك أصدق أنباء من الكلمات، فقد تكون الكلمات التي ينطق بها الإنسان نوع من المنطق الذي يستخدمه لتفسير سلوك خاص،
خاطئ. ولكن حين يحدث اختلاف بين الأقوال والسلوكيات تكون الأفعال هي المقياس الحقيقي للتقييم. القرارات والاختيارات ليست خطأ أو صوابا في حد ذاتها، حيث أن القرار الصائب المبني على أساس معلومات سليمة قد يكون له عواقب سيئة، فكل قرار ينطوي على قدر من النتائج غير المستحبة قد تنجم عنه، ولكن النتائج لا تتحدد أو لا تحدد مدى صحة الاختيار. البشر لديهم القدرة على التغيير والتعديل، ويبدأ هذا التغيير باتخاذ قرارها حين يدرك الإنسان أن أمامه سلسلة جديدة من الاختيارات، ثم يشرع في تنفيذ هذا القرار، وتتيح إعادة النظر في اتخاذ أي قرار الفرصة لتغيير المرء من سلوكياته والتزاماته. وقد تعزز إعادة النظر القرار الأول وتؤيده، وقد تلغيه تماما أو تدخل عليه بعض التعديلات. السلوك البشري تحكمه العواطف أولا والعقل ثانيا، وحين يحدث الصراع بين العاطفة والفكر تسود العاطفة. كذلك يسهل تحقيق القرارات التي حددها العقل والمنطق إذا سندتها العواطف والأحاسيس. قد تنطبق هذه المبادئ على الأشخاص الطبيعيين الأسوياء الذين لهم قدرة على الربط بين الأفكار التي تدور داخل رؤوسهم والتجارب التي يمرون بها، وقد تنطبق أيضا على بعض الذين يعانون من أمراض نفسية. وتشير كلمة اغتصاب العقل المستخدمة خلال السطور التالية إلى مرحلة معينة يحاول خلالها آخرون إعاقة وتعطيل حرية المرء واستقلاليته، ولكنها في الوقت ذاته لا تنطوي على أي وصف لهؤلاء الذين يمرون بتلك المرحلة، وما إذا كانوا أقوياء أو ضعفاء أو على درجة من حسن الخلق أو سوءه. وكذلك لا تعني كلمات مثل الرئيس، السيد، والمغتصب نوعا من التفوق، أو كلمات مثل الضحية أو التابع درجة من الدونية، ولكنها مصطلحات تم استخدامها للإشارة إلى طبيعة العلاقة بين طرفي هذه المرحلة، وهي مرحلة اغتصاب العقل. فعلى سبيل المثال قد يوجد بين العلاقات الإنسانية نوع من الترتيب التدريجي على حسب أهميته يتغير فيه وضع الإنسان على ضوء علاقته بالآخرين، بمعنى أن الزوج الذي يساء إليه في عمله قد يسيء هو نفسه إلى زوجته التي تسيء بدورها إلى أطفالها، وهم كذلك يسيئون إلى الكلب الذين يلعبون معه. وقد يكون رئيس الزوج في العمل هو نفسه تسيء إليه زوجته في المنزل. وليس من المستبعد أن معظم الذين يغتصبون حرية الآخرين يصادفون من يغتصب حريتهم فيصبحون ضحية لعملية اغتصاب العقل. وعلى أي حال يحتاج كلا الطرفان إلى الخروج من دائرة اغتصاب العقل تلك إذا أردنا إتاحة الفرصة لاستعادة الحرية الشخصية واستقلالية الفكر. 1. استلاب الإرادة. بينما كنت مستغرقا في كتابة هذه السطور كانت لوحة التقويم الزمني أمامي تشير إلى العام 1984، وهو عام أصبح سيء السمعة في عين التاريخ منذ أكثر من 48 عام، حين قام الروائي جورج أورويل بتأليف روايته والتي أطلق عليها اسم هذا العام 1984. فقد أصاب هذا العمل الأدبي الملايين بالهلع وروعهم. وصف الكاتب لعالم يحكمه الأخ الأكبر والذي تنتشر صورته في كل مكان، محذرة الجميع من أن الأخ الأكبر يراقبك. فقد كان الأخ الأكبر يوجه تفكير كل المواطنين في المجتمع أوشينيا من خلال مجموعة من المؤسسات والوزارات والهيئات. فمثلا نظمت وزارة الحقيقة حملة دعائية من خلال لغة جديدة لكي تعيد كتابة التاريخ باستخدام منطق فكري جديد، كما قامت وزارة السلام بشن الحروب لكي تذكر الشعب دائما بالخطر الداهم الذي يمثله أعداء البلاد الأجانب، وذلك لإرهابهم، ولتؤكد لهم في نفس الوقت أن أوشينيا ظلت قوية نتيجة لولائهم وطاعتهم الكاملتين للأخ الأكبر. وكذلك حافظت وزارة الحب على الأمن العام بمساعدة شرطة الفكر، وقد كانت الجريمة الكبرى هي أعمال العقل بأفكار تنتقد سياسة الدولة. وأدارت وزارة الوفرة اقتصاد البلاد على النحو الذي تقنع الشعب به بأهمية الندرة والشح وحاجة الدولة إلى تضحيتهم. وكانت لغة الحوار المزدوجة هي لغة الحكومة التي رفعت شعارات الحرب هي السلم، والحرية تعني العبودية، والجهل هو مكمن القوة. وقد سعى وينستون سميث وهو الشخصية المحورية في الرواية إلى الهروب من هذه القيود الاجتماعية والنفسية، فقد كانت الدولة تفرض هيمنتها الكاملة على الشعب عن طريق التخويف والسيطرة على العقل، وكانت محاولاته للحصول على حريته مرعبة ورائعة في الوقت ذاته، ربما لأن معظم أحداث الرواية تبدو ممكنة بل وواقعية في بعض الأحيان. ولكن هل يوجد عالم وينستون سميث الذي تحدثت عنه رواية 1984 في عالمنا الواقعي؟ لقد تناول العديد من الكتاب هذه المسألة في مقالاتهم، وساقوا العديد من الأمثلة على ذلك مثل فضيحة ووترغيت
وغيرها. ومن ناحية أخرى فقد توصلوا إلى نتيجة مفادها أن أساليب الحماية ضد تسلط الحكومات تزيد بمعدلات لم يسبق لها مثيل، ولكن التفكير الذي قد يصيب صاحبه بالرعب هو تكون هذه المقالات على غرار لغة الحوار الجديد التي تفتق عنها ذهن وزارة الحقيقة في حكومة الأخ الأكبر، متمثلة في محاولات السيطرة على الرأي العام، أو بمعنى آخر السيطرة على العقل وتزييف الواقع. يقول الزعيم الإيراني آية الله روح الله الخميني أنه يجب غسل العقول أولا واستبدالها بعقول أخرى أكثر قدرة على الاعتماد على نفسها، وعلينا أن نبدأ بالأطفال بغية تحويلهم من مخلوقات ذات توجهات غربية إلى أشخاص ذوي توجهات إسلامية. وهنا ستطمئن إلى أنه لن يستطيع أحد أن ينال منهم، فإذا كان لدينا نمط مستقل في التفكير كيف ينالون منا؟ إن سطوة الغرب يكون لها أثر علينا إذا نحن سمحنا لهم بذلك، وهذا ما حدث بالفعل. ولقد كان اختيار أورويل للعام 1984 اختيارا عشوائيا، بأن عكس آخر رقمين من السنة التي كتب فيها روايته سنة 1948. وعلى أي حال فقد كان الاختيار موفقا، حيث أن العديد من الظروف والأحوال التي وصفها أورويل في روايته كانت نتاجا لاتساع دائرة المعارف وتقدم وسائل الاتصالات والثورة الاجتماعية التي عقبت الحرب العالمية الثانية. لقد كان إسقاط القنبلة الذرية بمثابة الإرهاصة لعصر شهد ارتفاع معدلات المواليد في الخمسينات من هذا القرن، والتي ارتفعت إبان تهديد الإبادة النووية وإشاعة اليأس والإحباط والشعور باللامبالاة وعدم الاكتراث عاقبة توجه نحو المثالية. أدى هذا الحراك الاجتماعي السريع إلى الشعور بالفوضى والاضطراب الناتج عن رفضه لأنماط العلاقات الجنسية التقليدية السائدة، وكذلك الناتج عن اتساع دائرة المعارف والعلوم والتخلي عن القيود الاجتماعية وانتشار الإباحية. ولذلك فقد حاولت الشعوب إزالة الوهم، وبدأ يحدوها الأمل في الوصول إلى الحقيقة التي تخلق نوعا من الاستقرار الذي كان يسود في العقود السابقة لذلك العصر. وقد أفضت هذه التطورات إلى التغيرات وتحديات أخرى، فقد فرضت ثورة الاتصالات وبالا من المعلومات عبر التلفزيون والكتب والمجلات ووسائل الاتصال الأخرى التي تعززها أجهزة الكمبيوتر وآلات الطباعة التي تخاطب شعوبا تشعر بعجزها عن الرد عما يوجه إليها عبر تلك الأجهزة. فقد عملت أجهزة الإعلام على انتشار وسائل الاتصال التي قد تدعو أو تعمل على طمس حقائق معينة ضرورية لاتخاذ قرار سليم. وعلاوة على ذلك أدى تردي العلاقات الأسرية إلى ازدياد معدلات الطلاق، مما أدى إلى تفاقم الأمور وتعقيدها. وتوجهت الأنظار بحثا عن العون الأسري، حيث يجد الشخص المهموم من يساعده على تجاوز أزمة. إن أكثر أساليب اغتصاب العقل شيوعا وانتشارا يكون من المجتمعات ذات النظم الديكتاتورية التي تعاني شعوبها القهر والجور والكبت والإحباط، وتردي في العلاقات الشخصية وانتشار الجماعات الدينية والعقائدية، حيث يفتقده المجتمع إلى القدرة على التعبير عن الذات والصحافة الحرة أو الرأي الآخر. وهنا تولد أساليب الاستغلال واستلاب الإرادة، حيث يساعد التعطش إلى الإجابات عن أسئلة معلقة والحرمان من الحرية وفقدان الأمل إلى خلق جيل كامل من ضحايا السيطرة على الفكر. وفوق ذلك ساعد التقدم العلمي والتكنولوجي على ابتكار أساليب حديثة لاغتصاب العقل. لقد كان العام 1984 عالما له مثالية وعيوب، ولكن إدراك تلك العيوب والمخاطر سوف يجعلنا بطبيعة الحال أكثر حرصا وترق وإدراكا لأساليب الاستغلال والسطوة على العقل وتطوير المهارات التي تساعدنا على خلق عالم مستقل خال من اغتصاب العقول هو الوجه الآخر للعمر. ولا يهدف هذا الكتاب إلى خلق إحساس بالاضطهاد لدى القارئ، ولكن يسعى إلى إحياء الأمل المتجدد في النفوس نحو مستقبل أفضل ينعم فيه كل فرد بحريته واستقلالية فكره وحماية إرادته. 2. طهو الضفدع. نسمع في هذه الأيام عن تفشي ظاهرة الاغتصاب أو التعدي البدني، غير أن أكثر أنواع الاغتصاب شيوعا وانتشارا بل والأكثر دقة ومهارة هو اغتصاب العقل، الذي يعوق بل وينتهك قدرة المرء على الاختيار الحر، الذي يعتمد على بيانات ومعلومات سليمة بما في ذلك الوعي الذاتي بالأشياء. ومعظم عمليات الاغتصاب الجسدي يسبقها اغتصاب عقلي، وفي كلتا الحالتين تكون الآثار السلبية عقلية. ويلقي البعض باللوم على الآباء ويحملونهم تبعة الضرر العقلي الذي يعاني منه أطفالهم، وهذا يعني أن المشاكل العاطفية والنفسية التي يتعرض لها المرء في كبره
تكون بسبب طفولة غير سعيدة، أو على الأقل تمتد أسبابها إلى مرحلة الطفولة، غير أن هذا الرأي يتجاهل عاملين غاية في الأهمية. أولا، ليس لدى الآباء أي سبب يدفعهم إلى تعمد الإساءة إلى أطفالهم، ولكن معظم الآباء في حقيقة الأمر يبذلون قصارى جهدهم لتنشئة أطفالهم تنشئة صحية سليمة، على الرغم من افتقادهم للوعي التربوي، فإنه باستثناء المعلومات المتوافرة لديهم من خلال معاملة آبائهم لهم، لا يتوفر لدى الآباء أي معلومات يسترشدون بها في تربية أولادهم. ثانيا، إن الأطفال لديهم القدرة على تقرير وتحديد كيفية مواجهة تجارب الحياة التي يتعرضون لها، فإذا اتخذوا قرارا وتبين أنه غير صائب، فلهم أن يعدلوا الأسلوب الذي واجهوا به تلك التجربة إذا تعرضوا لتجربة مماثلة فيما بعد. عليهم فقط أن يدركوا أن لديهم القدرة على أن يعيدوا اتخاذ القرار. ومن الواضح هنا أن اللجوء إلى خبرات الأبناء والآباء على أنها كبش الفداء أو أنها تفسير الضرر النفسي أو العقلي الذي يحدث في الكبر يزيد من إحساس الضحية بالعجز عن مواجهة الموقف. وهناك أحد الاتجاهات الفكرية التي تلقي باللوم على ضحايا الاغتصاب العقل أنفسهم، والذين تطلق عليهم اسم أصحاب الطموح. فقد يسعى البعض إلى التغلب على تحديات الحياة بأسهل الطرق، وآخرون يبحثون عن تعذيب النفس والشخصيات غير السوية هي التي تتناولها صفحات هذه أو هذا الكتاب. إن تصيد الأخطاء لن يساعدنا على فهم مشكلة اغتصاب العقل، فالمجتمع الذي نعيش فيه يتألف من مؤسسات وشخصيات مختلفة ومتعددة، لكل منهم دور يتطلع به لخدمة هذا المجتمع، وكل فرد هو مؤسسة كيان غير كامل دائم السعي إلى تحسين مستوى أدائه. والإجابة على السؤال كيف تخلق مجتمعا حرا ديمقراطيا تكمن في توفير الحرية الذاتية لكل فرد حتى يختار ويتخذ قراره بنفسه. فالاعتراف بالحقوق الأساسية وما يستتبعها من مسؤوليات يتحملها كل فرد هو الخطوة الأولى نحو إصلاح أوجه القصور والنقص في أي نظام اجتماعي. وسوف نسعى خلال السطور التالية إلى بحث المراحل التي تؤدي إلى اغتصاب العقل، بهدف إلقاء الضوء على كيفية تأثير هذه المراحل على كل منا، ومدى إسهام كل منا في الإساءة إلى الآخرين، بغية اتخاذ قرار بشأنه ما يجب أن نفعله لمواجهة هذا الاغتصاب كل في موقع. يحدث اغتصاب العقل حين يدعي شخص ما أنه يعرف أكثر من الآخرين ما ينفعهم، ولكنه لا يملك القدرة على إقناعهم بذلك من خلال حوار مفتوح، ولهذا يلجأ إلى التسلط عليهم من خلال إرباك آرائه وتشويش أفكاره، سعيا وراء إملاء رغبته وفرض إرادته عليهم. يصف أحد الأصدقاء هذه العملية التي يتم فيها التنازل عن العقل إلى شخص آخر على أنها تشبه طهو الضفدع، فيقول: لكي تطهو ضفدع عليك أن تتبع الخطوات التالية: انتقي ضفدعا ممتلئا ومناسبا ولكنه خالي الذهن من أنه سوف يتم طهيه. ضع الضفدع في إناء به ماء في درجة حرارة الغرفة العادية حيث يستمتع بالبقاء في الماء لفترة، ولا تضعه في إناء به ماء يغلي وإلا سيقفز فورا منه. ثالثا، ابدأ في تسخين الماء على نحو تدريجي حتى يصل إلى درجة الغليان. رابعا، حين يصل الماء إلى درجة الغليان سيكون ضفدع قد تم طهوه بالفعل دون أن يدري ماذا حدث له أو يدرك الخطر المحدق، فقد ظل يستمتع بالماء الساخن حتى فات أوان الهروب من مصيره المحتوم، فلم يشعر ببدء التجربة. كذلك أي إنسان لا يشعر ببداية مرحلة استلاب إرادته واغتصاب عقله. وهناك 3 مراحل تمر بها عملية اغتصاب العقل. المرحلة الأولى تشويش أفكار الإنسان عن ذاته وإرباك مشاعره ومعتقداته، وفي هذه المرحلة يلجأ الضحية إلى شخص آخر طلبا للتأكد من صحة وسلامة حاجاته وأهدافه. فالضحية في هذه المرحلة يكون غير متيقن من مدى صحة أفكاره وسلامة مشاعره حتى يؤكدها له الآخر. فمثلا إذا واجه زوجان صراعا ما يهدد علاقتهما، عادة ما يلجأان إلى إلقاء اللوم على كل على الآخر بدلا من التفكير في حل المشكلة ذاتها، فكل منهما لا يرغب في التعبير عن مشاعره، وكذلك لا يعرف ماذا يفعل تجاهه، ولهذا فهو يجهل ما يحتاجه أو يريد. أيضا مثال الموظف الملتزم الذي لا يدرك حقوقه وهو دائم الخوف من المشاركة بأفكار جديدة أمام رؤساء. المرحلة الثانية، وتتسم هذه المرحلة بالافتقار إلى التفكير النقدي البناء وتسطيح العاطفة والانصياع لرغبات الآخر، ويبدأ الشخص الذي نغتصب إرادته في إظهار سمات محددة تدل على تغير في شخصيته. قد يبدي مشاعر معينة تختلف تماما عما يدور في داخله من أحاسيس، فقد يبدو هادئا ولكنه يعاني من اليأس والإحباط ويتمزق من الغضب والثورة بسبب الإحساس بفقدان ذاتيه، ولهذا يلجأ إلى شخص آخر طلبا للنصيحة والمشورة لأنه لا يثق في آرائه وأفكاره هو. ويتشكل في هذه المرحلة نمط هذا الموظف
المطيع دائما الذي يقوم بكل ما يكلفه به رئيسه، حتى لو كان واضحا جليا أن ما يقوم به خطأ، فهو في مثل هذه الحالة يعجز عن اتخاذ قرارات مستقلة، ويعمل لساعات طويلة دون شك أو تبرم، مدفوعا بالخوف من توجيه أي لوم أو عتاب الله أو خشية الفصل من العمل والفشل في الحصول على عمل في مكان آخر. فمثلا فتاة الهوى تعطي كل ما تكسبه إلى القواد الذي تعمل معه، حتى إذا قام باغتصابها جنسيا فهي لا تبدي أي شعور أو ارتباط جنسي بالطرف الآخر من العلاقة، سواء كان أحد العملاء الذين يرتدون عليها أو القواد الذي تعمل. المرحلة الثالثة وفيها تستمر سيطرة الآخرين، مما قد يؤدي إلى الضرر الجسدي أو العاطفي، ويصبح الضحية شديد الاضطراب وتلتبس عليه الأمور إلى الحد الذي يقتضي تدخل الآخرين في شؤونه، وإلا وقع فريسة لنمط من أنماط السلوك ضد الذات تكون نتيجته الإيذاء بالانتحار مثلا أو إيذاء الآخر. وقد يستمر هذا الأثر نفسه بعد زوال سطوة المغتصب المباشرة، وقد يسيء العاشق إلى عشيقته بالتعدي والإذلال والاغتصاب، ولكن حين تتاح له الفرصة كي تتخلص من العلاقة ترفض. فكلاهما هنا وقع في حبائل الوهم أن هذا الشكل من العلاقات الغرام هو النمط الوحيد المتاح من الحب، ويشعر كل منهما بأنه لا يستحق علاقة حب قائمة على الاهتمام والرعاية المتبادلة. قد عانى أحد المحاربين القدامى الذين شاركوا في حرب فيتنام من أحلام مزعجة، وبدأ سلوكه يميل إلى العدوانية والتدمير، كما أخذ في تعاطي المخدرات وتناول الخمور، وبدأ يسلك مسلكا إجراميا تشبه هذه الأعراض التي تصيب الإنسان في مرحلة ما بعد انتهاء الاضطراب الناتج عن تجربة قاسية أعراض اغتصاب العقل. حين يتعرض المرء لتجربة الفقدان الكامل للسيطرة على نفسه وعدم القدرة على إدراك ذاته وشخصيته المستقلة، يقتضي الخروج من تلك الأزمة مساعدة من نوع خاص، وفي معظم الحالات يساعد وجود ناصح أمين يسعى إلى تقديم يد العون والمساعدة إلى الضحية على اكتسابه ثقته بنفسه ووعيه بذاتيته وقدرته. ولكن على هذا الإنسان ألا يشعر الضحية أنه يتطلع بدور من يقدم النصح والإرشاد. أما إذا حاول الضحية استعادة استقلاليته بعد تجربة اغتصاب عقله دون اللجوء لشخص آخر يشمل برعايته ويمد له يد العون، فقد يحدث شيء من ثلاث: إما أن يستعيد المغتصب نفوذه على الضحية باستخدام وسائل نفسية نجحت معه من قبل، أو يسعى إلى تعزيز سيطرته إلى حد الإيذاء البدني، أو يقدم الضحية على الانتحار، والذي يرى فيه الحل الوحيد المتاح للخروج من الأزمة. ولا يختلف اغتصاب العقل طبقا لدرجة تأثيره على الضحية فقط، ولكن أيضا طبقا للفترة التي مارس فيها المغتصب أساليبه على الضحية. قد تستغرق العملية وقتا بسيطا، أو قد تكون مجرد حدث واحد، قد تستمر ليلة، أو قد يقوم بها أحد الباعة الجائلين مع أحد الزبائن في حالة أخرى، قد تستمر شهورا بل أعوام. ويستلزم الشفاء من تجربة اغتصاب العقل قدرا من الوقت، هي الفترة التي يحتاج فيها الضحية استعادة تفكيره المستقل وحرية اختياره. فالإنسان السوي الطبيعي يكون موجودا داخله ولكنه مقهور ومصابا بالعجز، ولا يحتاج سوى للظهور على السطح ورعايته لكي يمارس حياته بشكل طبيعي. مرة الفرق الدينية هي جماعات تتخذ من الفكر الديني منهاجا لها، وتسعى تلك المنظمات العقائدية إلى سلب إرادة أفرادها من خلال نظام داخلي يقره رئيسها، إلا أن آثار السيطرة على العقل واغتصاب الإرادة في حالة تلك الجماعات تكون أخطر على المجتمع عنها في حالة اغتصاب العقل على مستوى الأشخاص. عادة ما يكون هدف هذه الجماعات هو الوصول إلى السلطة وفرض رغبتها وعقيدتها على المجتمع كله. وعلى الرغم من وجود قواسم مشتركة فيما يخص آثار تلك الجماعات، إلا أن هناك العديد من أوجه الاختلاف فيما يخص عناصر أخرى مثل عدد الأعضاء، فيتكون بعض هذه المنظمات أحيانا مما يزيد على 100,000 عضو، والعديد منها يتألف من أعضاء قد تقل عن 10 أشخاص. بعضها تكون له صفته الدولية وتمارس نشاطاتها في العديد من دول العالم، بينما يقتصر نشاط البعض على النطاق المحلي، وهكذا. ويعرف مغتصب العقل على أنه شخص أو جماعة تسلك مسلكا معينا اتجاها من تستلب إرادته في محاولة للإيحاء بأنه الأكثر دراية وعلما بما يجب أن يكون عليه تفكير وشعور وسلوك الضحية، أي الشخص الذي يغتصب عقل. وقد يكون هذا الشخص من رفاق الضحية، أو رئيس إحدى الجماعات الرئيسية أو العقائدية، أو صديقة أو محب. وعلى الرغم أن للآباء سلطة طبيعية على الأبناء بحكم طبيعة العلاقة التي تربط بين طرفي العلاقة، إلا أن الآباء في معظم الأحوال يهتمون بحصول أبنائهم على قدر من الحرية. وعلى أي حال قد يقع أي إنسان في حبائل آخرين وضع فيهم ثقته اعتقادا منه أنهم في مقام الأب أو الأم. كتب أحد علماء النفس من سان دييغو وهو الطبيب هيويو فيتسريان
مقالا علميا لجمعية كاليفورنيا العلمية للتنويم المغناطيسي، حيث عقد مقارنة بين الاقتراحات التي يمليها المنوم المغناطيسي على الوسيط وبين الأساليب التي تتبعها بعض الجماعات لسلب إرادة أفرادها بدعوى الانتماء الفكري والعقائدي، وهي مقارنة على قدر كبير من الأهمية عند دراسة أساليب اغتصاب العقل. وفيما يلي رؤيتنا لتفسير العالم النفساني، إن معظمنا يعرف جيدا المنوم المغناطيسي الذي يظهر على الخشبة المسرح ليوجه الوسيط كي يقوم بأشياء خارقة للعادة، وباستخدام هذا النموذج من سلبه لإرادته. يستشهد الدكتور رايان ب3 عوامل تظهر على الوسطاء المنومين مغناطيسيا في مرحلة التنويم. أولا، يصدر المنوم أمرا إلى الوسيط الواقع تحت تأثير التنويم المغناطيسي، وقد يكون الأمر هنا في صورة كلمة أو إيماءة أو لفتة. ثانيا، يتم توجيه الوسيط لكي يستجيب من خلال تصرف محدد حين يشعر بالتأثير أو الأمر، وقد يكون رد الفعل هذا إيماءة أو حركة أو صدور كلمة أو جملة من الوسيط، ولا يستطيع الوسيط تحاشي الإتيان برد فعل موجه، وحتى بعد الاستيقاظ من التنويم المغناطيسي يكون رد فعله إرادي. ثالثا، بعد أن يتبع الوسيط أوامر المنوم بشكل لا إرادي، يتولد لديه منطق لتفسير تصرفاته على هذا النحو أو هذه الحالة، بحيث لا تعكس تفسيراته السبب الحقيقي وراء تصرفاته المبرمجة. وسوف نتناول في الفصول القادمة أساليب عديدة لاستلاب العقل، مع الاستشهاد بالعديد من الأمثلة عن كيفية استخدام البعض لهذه الأساليب، ولكن جات متباينة وعلى فترات مختلفة. 3. خطط شيطانية. بالطبع لا يتعمد ضحايا استلاب الإرادة أن يقعوا فريسة لمغتصبيه، ولكنهم أصبحوا ضحايا لأنهم وضعوا ثقتهم في أشخاص لا يستحقون تلك الثقة. ضلوهم بأن زرعوا في نفوسهم الأمل من خلال وعود كاذبة لتحقيق عالم أفضل، متناسيين بذلك الخطر المحدق به. وكل منا عرضة للوقوع في هذه الهوة، فلكل منا طموحاته وأحلامه التي تراوده من أحلام الثراء وتكوين علاقات ناجحة إلى المرور بتجارب مثيرة، والرغبة إقامة علاقات عاطفية إلى غير ذلك من أحلام السعادة والنفوذ وحرية التعبير عن الرأي. حين يتملك أي منا شعور الرغبة في تحقيق أحد هذه الطموحات أو بعضها، يكون فريسة سهلة وطعاما سائغا للمحتالين من الذين يستلبون عقول وإرادة الآخرين. وقد تبدأ عملية استلاب العقل بعرض مغر سواء من غريب أو صديق، فهو بذلك يكون قد ألقى إليك بطرف الصنارة الذي تلقفه اعتقادا منك أنه السبيل لتحقيق طموحاتك. والحيلة التي يلجأ إليها هذا المحتال هو ادعاء امتلاك السطوة والنفوذ والقدرة على تحقيق طموحات لا تستطيع أنت تحقيقها بدونه، ويكون في هذه المرحلة مقنعا إلى الحد الذي يجعلك تلقف الطعم الذي ألقاه لك دون تردد. ولكن بعد أن يطمئن إلى نجاح حيلته والتي تمكنه من السيطرة عليه، يبدأ في فرض إرادته عليك من خلال الإيحاء بأنه يحقق لك ما تصبو إليه، مع تقديم الوعود بتحقيق المزيد، ويطلب منك أن تعطي مقابلا رمزيا لذلك، وهكذا إلى أن تجد أنه استثمر كل ما تملك، ولكنك لا ترغب في التخلي عن العلاقة طمعا في تحقيق الأمان والأحلام. ويتبع المحتال بعض الحيل مع ضحيته، من ضمنها يقنعه أنه هو صاحب الفكرة وأنه المسؤول عن تحقيقها، وبذلك أنه يكون صاحب القرار. فإذا نجحت الحيلة، يتوهم الضحية أنه حصل بالفعل على كل ما يحتاج إليه، لأنه كلما تحمل من خسائر مادية أو أنفق من وقت وجهد أثناء عملية الاحتيال، كلما كان من الصعب عليه أن يعترف بالخديعة. ويتبع المحتال، سواء كان شخصا أو جماعة أو منظمة، خطتين للعمل، أحدهما معلنة والأخرى غير معلنة. أما الخطة المعلنة يروج من خلالها المعلومات أن أنشطتهم موجهة من أجل الخير العام ومساعدة المحتاجين، وتهدف هذه الحيلة إلى اجتذاب اهتمام ضحايا وتأييدهم أو حتى اشتراكهم معه. أما الأهداف الحقيقية وراء تلك الأنشطة فلا يتم الإعلان عنها، بل لا يعرفها أحد أو يطلع عليها أحد. وتتبع الجماعات الدينية تلك الأساليب المعينة بهدف ضم المزيد من الأفراد لعضويتها أو لجمع التبرعات لصالح. ومن هذه الأسباب إبداء اهتمام واضح اتجاه الفرد الهدف، وذلك بإغداق قدر كبير من الود والحب المبالغ فيه اتجاهها. ويتم عادة هذا الأسلوب عن طريق التودد والاقتراب البدني من الضحية بشكل ملحوظ وإطالة النظر إلى عينيه وبعمق. ثم يبدأ أفراد الجماعة في طرح الأسئلة لإثارة فضوله، يتبعونها ببعض المعلومات التي تتصل باهتماماته، مؤكدين له أن الجماعة لها نفس الاهتمامات والمصالح وسوف تسعى لتحقيقها، وبذلك يكتسب ثقته، ويطلبون منه أن يثبت ثقته بهم. إخفاء طبيعة العضوية الحقيقية
الطبيعية للجماعة، فكل شيء عظيم وجميل وسهل ويصل إلى درجة الكمال، وما عليك إلا أن تبدأ الخطوة الأولى بأن تسمع فقط ما أقوله لك، ألا توافقني أن هذا يبدو عظيم، وتتوالى الخطوات تباعا إلى أن يصل في نهاية المطاف إلى الالتزام الكامل بعضوية الجماعة. ويكون حق الضحية في الاختيار ما إذا كان سيستمر أم لا غير واضح أو محدد، لأن الجماعة توحي له في هذه المرحلة أنه ما زال مبتدئا في عالم الروحانية، وبالتالي فالوقت مبكر لاتخاذ مثل هذا القرار. استخدام أسماء مستعارة لإخفاء الصلة بين أي جماعة والمنظمة الأم. تلجأ بعض الجماعات إلى انتحال مئات المسميات والأسباب بهدف تجنيد أعضاء جدد، فقد يتخفوا تحت جماعات جمع التبرع أو التبرعات من أجل أعمال خيرية أو القيام بأنشطة سياسية وتجارية، وهكذا. التعتيم على الهدف الحقيقي للجماعة، وفي تلك المرحلة يقومون بالرد على أسئلة الضحية على النحو الذي يرضيه لكي يكسبوا رضاه، ويظهرون نوعا من الإخلاص في الهدف والقدرة على تحقيق رغباته، ويلمحون من وقت لآخر أن هدفهم الحقيقي هو مساعدة الناس من أجل خلق عالم أفضل. وبعد ذلك تتكشف الحقيقة، وهي أن همهم الأول هو الحصول على أكبر قدر من المال، ويظهر بعد ذلك أن تابعي تلك المنظمات يتخلون عن كل شيء، بينما ينعم زعماء تلك الجماعات بكل شيء ويرقلون في نعيم الثروة والجاه. إن معظم الجماعات الهدامة من هذا النمط إنها تتخذ من الدين ستارا لها، وتشير استطلاعات الرأي أن معظم الناس يضعون ثقتهم كاملة في رجال الدين أو من يدعون أنهم رجال دين، وقد يكون هذا سببه تقديرهم للأديان التي تتبنى مبادئ الحرية والإخلاص والأمانة والسعي لتحقيق النفع للعالم. وينص الدستور الأمريكي مثلا على حماية الأديان في أمريكا ومنح الحرية الكاملة، ليس فقط حرية العقيدة الشخصية ولكن أيضا حرية ممارسة أنشطة تجارية وعقائدية. ويكفي أن تعلن أن أي جماعة أنها تمارس مهام الكنيسة أو أنها أصبحت كنيسة لكي تعفى من ضرائب المهن التي لا تسعى لتحقيق أرباح. عادة ما تستخدم كلمة عقيدة على أنها ديانة جديدة، وهذا يعني في النظام الفكري الروحاني أي الدين سيضع المجال لاستقبال تابعين كرسو حياتهم لخدمتهم. ويهتم هذا الكتاب بالجماعات المزيفة من هذا النوع من الجماعات، والتي تتخذ من الدين ستارا لاستغلال الناس من خلال ضمهم لعضويته، ولا يهتم بالذين آمنوا بالعقيدة أو مراحل تطور فكره. فليس كل هذه العقائد ديانات، وليس كل الديانات تنطوي على عقائد من هذا النوع. وقد تقوم هذه الجماعات نفسها في صورة من يحمل العلاج لعلات أو أمراض تعاني منها الناس، أو في صورة أحزاب سياسية أو اتحادات، وكذلك شركات تجارية أو أي منظمة، وبعضها يغير من أغراضه تبعا للظروف التي تفرض عليه. وتتبع تلك الجماعات أساليب عديدة لجذب الانتباه ضحاياهم إلى عضوية الجماعة، ومن هذه الأساليب مثلا المساعدة في إعلانات المطلوب القبض عليهم، المشاركة في بيع الكتب بالإشراف على المنظمات المشروعة، وتنظيم المسيرات وفصول التعليم المسائية. ولكن معظم هذه الجماعات يلجأ إلى الأسلوب المباشر مع الأصدقاء أو أفراد العائلة الواحدة، وعادة ما يكون الرجل الأول ورئيس الجماعة بعيدا عن الأعين، ولا يشارك في أي اتصالات معلنة، ولا يقوم بأي أنشطة تخص الجماعة. وإليك بعض الأساليب التي تتبعها تلك الجماعات في محاولتها للتقرب من الضحايا التي تسعى لإلحاقهم بعضوياتها. فمثلا قد يقترب أحد أفراد الجماعة من فتاة تبحث عن صديق موحيا لها بأنه يشعر بميل عاطفي نحوها، فتستجيب الفتاة مدفوعة بعواطفها نحوه، وتصبح إحدى أعضاء الجماعة التي ينتمي إليها، وتبدأ بعد ذلك مرحلة استلاب إرادتها والاحتيال عليها من خلال تلقين العقيدة. وقد تتبع جماعة أخرى أساليب مبتكرة، من ضمنها ما يسمى بأسلوب الإغواء، وفيه تقوم الفتيات العضوات باصطياد الغرباء لممارسة الجنس، وبعد ذلك يدعونهن إلى الصلاة من أجل الخلاص من الخطايا والذنوب، سعيا وراء انضمام هؤلاء إلى الجماعة. قد يكون البغاء هو أقدم مهنة في التاريخ، ولقد كانت الغواية في الغالب الأعم هي الوسيلة التي تتبعها فتاة الليل للاحتيال على ضحيته. ولكن علينا أن ندرك أن الجنس والغواية ليسا دائما وسائل احتيال في مسألة اغتصاب العقل، لأن هذه الأمور قد تتم بموجب اتفاق واضح بين الطرفين على المكان والمدة التي يمارسان فيها الجنس، وهكذا فالأمر لا ينطوي على أي خديعة أو احتيال. إن العقود هي اتفاقيات بين الطرفين بهدف تبادل الخدمات أو الأموال أو الممتلكات، وفي كثير من الأحيان لا تتم مناقشة العقد صراحة، ولكن يتفق عليه الطرفان ضمنيا. يفرض المجتمع هذه الأيام قيودا أشد وضوابطا أكثر للتقاليد والأعراف والحدود
التي تحكم العقود بين أي طرفين كما كان عليه الحال منذ بضعة سنين. فقد كان هناك أساسا معنيا للتفاهم المشترك، ولكن تغيرت أنماط السلوك الآن، ولا سيما فيما يخص الأمور الجنسية، والتي تختلف تماما عن الضوابط والتعريفات التي وضعها المجتمع في الماضي. فما نعتبره واضحا في عالمنا الآن قد يكون غامضا طبقا لقواعد المجتمع في عصور مضت، بل قد يبدو نوعا من الاستغلال. فقد جاء زمن كانت مواعيد الغرام والحياة بين رجل وامرأة تتم دون عقد زواج، من خلال تفاهم متبادل بدون محددات لطبيعة وحجم هذه العلاقة. أما الآن فالدعوة للمعاشرة تحتاج نوعا من التعريف والتوضيح، وتظهر أمور يجب مناقشتها، مثل المدة التي سيعيشها الطرفان سويا، وهل هذا يتضمن المشاركة في أعباء المنزل وأعماله وهكذا. ومهما كان مضمون الاتفاق سواء كان عقد زواج أو معاشرة، يجب الاتفاق على كل التفاصيل قبل إتمام العقد. إذن عليك قبل البدء في أي مشروع اتفاق أن تسأل وتستفسر، وإذا لم ترضيك إجابة الطرف الآخر فلتبحث عن مصدر آخر لكي تعرف ولتستشير أصدقائك وأفراد أسرتك أو المختصين في المجال محل الاتفاق إلى غير ذلك من أسباب الحيطة والحذر. فالدعوة على الغداء عادة لا تكون بالمجان، ولكن ينتظر صاحبها ثمنا آخر قد يدفع فيما بعد، وقبول قطعة حلوى من شخص غريب قد تؤدي إلى نتائج لم تخطر على بالك. وإذا قال لك أحدهم لا تسمع لآراء الآخرين إنها آراء غير منصفة، فقد يعني ذلك أن هؤلاء الآخرين لديهم معلومات يجب أن تعرفها قبل أن تكون رأيا. فتوقع دائما عند الدخول في أي صفقة أنه قد يحاول أحدهم الاحتيال عليك. فإذا وجدت نفسك وقعت في صفقة فريسة لأحد المحتالين، فعليك أن تكون أمينا معه وتمسك بحقوقك التي نص عليها الاتفاق، ولتعبر عن رفضك لهذا الأسلوب. وتذكر دائم أنه ليس لديك ما يجعلك تخجل أو تشعر بالذنب، وأنك غير مطالب بتقديم أي تبريرات أو تفسيرات لسلوكك. 4. غموض ووهم. يؤمن كل منا على نحو أو آخر بالسحر، فقد نشأنا على الأساطير والحكايات الخرافية، حيث ينعم كل إنسان بالسعادة. وفي أيام أعياد الميلاد يأتي بابا نويل ومعه هدايا الأطفال. على المرء فقط أن ينتظر حتى تتحقق الأحلام، وبعد أن يكبر الصغار يواجهون الحياة بكل واقعيتها وصلابتها، ولكن الأمل في حل سحري يظل يراوده حيث يغلبهم اليأس. وبطبيعة الحال من المعروف أن بابا نويل والأم الأسطورية خيالات من الماضي لا أساس لها على أرض الواقع، ولكن كل منا في بعض الأحيان يتمنى لو أن لديه عصا سحرية أو ترنيمة خاصة يستطيع بها تحقيق أحلام. وقد اعتاد رجال الطب في بعض القبائل البدائية أن يلجأوا إلى بعض التعاويذ لكي يشفوا مرضاهم، ويقذفوا بالعظام لكي يتنبأوا بالمستقبل، ويتم ذلك كله باسم الدين. أما أطباء القرن العشرين فقد قاموا بتطوير العلاج النفسي والتأملي، ويلجأ العديد من العرافين إلى التنجيم وأوراق للعب وأوراق الشاي والعلم ببواطن الأمور وقراءة الكف للإجابة على أسئلة لا يمكن الإجابة عليها. وكذلك يؤمن كل مشجعي الرياضة وكذلك المقامرون بممارسة السحر لزيادة احتمالات الفوز، وكلما قلت فرصة في الفوز من خلال وسائل مباشرة كلما ازدادت معدلات اللجوء إلى السحر والشعوذة. غير أن عصر العلم الذي نعيش فيه لا يؤمن بتلك الأمور، وإنما يعترف فقط بالتفسير العلمي للأشياء، بدءا من ولادة الأطفال حتى الفضاء الخارجي. قديما كان عدم الوصول إلى إجابات لمثل هذه الأسئلة أمرا مقبولا، ولكن الآن نريد أن نعرف كي تكون لنا السيطرة على هذا العالم. إذن ما الداعي إلى اللجوء لتفسيرات غيبية أو روحانية لتجارب وخبرات يمكن قبولها على أنها أمور غامضة لا سبيل إلى تفسيرها؟ هؤلاء الذين لا يرضون بأنصاف الإجابات على أسئلتهم هم أكثر الناس عرضة للخضوع لسطوة السحر واللجوء إليه في محاولة لإيجاد إجابات كي يسترشدون بها في حياتهم، فهم يشعرون بنوع من التوتر ناتج عن جهلهم، لذلك يسعون إلى تخفيف هذا التوتر بالبحث وراء تفسير لما صعب فهمه. وما أن يزول هذا التوتر لا يبحثون عن تفسيرات أخرى، لأن السعي وراء المزيد من الشرح والتفسير مرتبط لديهم بما أصابهم بادئ الأمر من توتر، ولذلك يكتفون بما أتيح لهم من معرفة. لقد ضل طلبة العلم في الماضي الطريق نحو فهم رسالة العلم، فيعتقد العديد أن نهاية المطاف في المجال العلمي هو الإجابة على السؤال وليس مراحل التجريب والملاحظة
والتحليل، فالحقيقة يتم إقرارها وقبولها كنتيجة علمية أكثر من قبول الوسائل التي أوصلت إلى تلك الحقيقة. فمثلا يجد المقامر صعوبة في التخلي عن فكرة السيطرة على ورق اللعب، فهو يعلم أنه يستطيع أن يكسب، وكلما أنفق من وقته وماله سعيا وراء المكسب كلما كان من الصعب أن يتخلى عن الفكرة. فكل بادرة مكسب تؤيد تفكيره في السحر والغيبيات، وكل مؤشر للخسارة معناه أنه يجب عليه أن يحاول مرة ومرات لكي يكسب ويحقق هدفه. تستخدم العديد من المنظمات الدينية والعقائدية كلمة أو جملة تعني قدرتهم على الإجابة السحرية التي تحل جميع المشاكل، فقط عليك أن تتبع ما تقودك إليه تلك الكلمة أو الجملة وكل شيء سيكون على ما يرام. هذا الأسلوب يغلفه الغموض، على الرغم من أنه عادة ما يكون هناك تفسير بسيط لما يحدث، إلا أنه عادة يحاولون الإيحاء أن هناك قوى خفية لا يملكها إلا رئيس الجماعة تضافرت من أجل الوصول إلى تلك النتيجة. يصف ويليام سارجنت في كتاب العقل المسكون تجربة يلجأ إليها رجال الطب في أفريقيا لتنويم مرضاهم مغناطيسيا، فيقول: يبدأ المريض بالتنفس بشدة شهيقا وزفيرا، وفي نفس الوقت يبدأ بصورة منتظمة في الجلوس بشدة على كعب. تحتاج هذه التجربة إلى جهد كبير يؤدي إلى استهلاك قوى المريض الحسية والعصبية، مما يصيبه بحالة من التنويم وعدم القدرة على التفكير. فإذا اعتقد المريض أن الطبيب أو رئيس الجماعة لديه تلك القدرة الخفية لأحداث مثل هذه الحالة، فالمسألة كلها ستعتمد بعد ذلك على الشخص المريض نفسه من الشعور بالنوم أو التحسن. وفي واقع الحال فالتجربة نفسها غاية في البساطة، ويستطيع المريض أن يقوم بها بمفرده لإحداث نفس التأثير. قام الخبراء بإجراء تجارب على مجموعتين بأن أعطوهما دواء وهميا لإزالة الألم، وكان عبارة عن أقراص من السكر، وأخبروا إحداهما أن هذه الأقراص تقضي على الألم، وأخبروا الأخرى أن هذه الأقراص ما هي إلا قطع من السكر. وكانت نسبة القضاء على الألم بين أفراد المجموعة الأولى عالية جدا بالمقارنة بالثانية. لقد كان التحسن الملحوظ بين المجموعة الأولى نتيجة لاعتقاد أفرادها الخاص، وليس بسبب أي قدرات خاصة في الأقراص نفسها أو الطبيب. وكذلك يرى الضحية من يستلب إرادته أو اغتصاب عقله على أنه ذو ملكات خاصة خارقة للعادة، وأنه يستطيع أن يكشف عن أفكاره ومشاعره، وكذلك له القدرة على الاتصال بالعالم الآخر أو استدعاء قوى خارقة للطبيعة للسيطرة على الأحداث. ومهما بلغ مستوى تعليمنا فهناك الكثير الذي نجهل، ولذلك نبحث أحيانا عن النصح والإرشاد عند من نعتقد أن لديه العلم والمعرفة، مثل الأساتذة الكبار والأطباء والمستشارين القانونيين وهكذا. ولكن علينا فقط أن نعترف بقدراتهم الخاصة، بينما نكون مدركين في ذات الوقت أن خبراتنا الخاصة تمكننا من إعادة النظر في قراراتهم واتخاذ قرارات بديلة. وأي أشخاص أو جماعة تدعونا أن نتخلى تماما عن خبراتنا السابقة ونهتم فقط باللحظة التي نحياها هو شخص محل شك وريبة، فكلنا نحتاج إلى المزيد من المعرفة ومن البدائل عند اتخاذ القرار. 5. محنة الاختيار. إن الحياة في عالمنا هذا حياة معقدة، فهناك العديد من الاختيارات والبدائل يجب عليك تحديده، بينما المواقف التي تتعرض لها قد تكون ليست بالوضوح الكافي، فالأمر هنا يكون محير ويستعصي على الفهم. قد يكون الأمر أكثر بساطة وسهولة في الفهم إذا كان هناك خطوط فاصلة بين الأشياء. في العصور السابقة كان ما يتوقعه الإنسان من المجتمع واضح ومحدد، كان هناك حدود فاصلة بين الخطأ والصواب والطيب والخبيث، إلى أن الحياة المعاصرة لم تجعلنا نميز بين الأبيض والأسود أو بين الخير والشر، فقد يتشح الطيب بالسواد بينما يرتدي الشرير رداء أبيضا. لذلك يبدو مريحا للغاية حين يقول لك صديق مخلص يبدو متعاطفا معك: ثق بي لأني أرعى مصالحك وأحرص عليها من كل قلب. كلانا ذو قلب طيب، أما الآخرون فأشرار ولا يفهمون. وبينما في سعي المرء للتمييز بين الخير والشر تسنح الفرصة لاستغلاله واستلاب إرادته حين تكون مواقف الثقة وانعدامها من الوضوح بمكان بحيث يكون أهل الثقة في جانب وأهل عدم الثقة على الجانب الآخر. يستطيع الخبثاء الذين يعرفون كيف يتسللون إلى عالم الأخيار ويجدوا لأنفسهم مكانا بين صفوف الطيبين، بينما الآخرون إما على قدر من البراءة بحيث لا يستطيعون أن يتركوا انطباعا يجعلهم ينضموا إلى هذه الصفوف، أو أنهم منغلقين على أنفسهم ومتطرفين، لذلك يبدون في الظاهر وكأنهم في جانب الشيطان. إن الاعتقاد بالقدرة على السيطرة على الواقع بشكل مطلق يؤدي للإيحاء بفكرة أن الغاية تبرر الوسيلة، وطبقا لهذا المفهوم فيصبح من الصواب القيام بتنفيذ أي شيء بهدف إنصاف قضيتك، أو على أنه وسيلة من وسائل البقاء، لأن الخير يجب أن يعم ويتغلب على الشر مهما كانت الوسيلة المتبعة، حتى لو لجأ الإنسان إلى الاستغلال والكذب
والردب والخداع والسرقة أو حتى القتل كي ينصر الخير في نهاية المطاف. إن القيم الغائية تحيط بأهداف وحاجات الإنسان مثل طلب الحكمة والصحة والراحة والسعادة الروحانية واحترام الذات، ولكل قيمة غائية. العديد من القيم الذرائعية لتحقيق هذا الهدف، وبافتراض أن الروحانية هي أحد هذه الأهداف، إذن فإن القيم الذرائعية لتحقيق هذا الهدف ستتضمن بناء العديد من الكنائس، تأمل وتدبر شخص التوحد بالطبيعة وأشياء أخرى. وتعتبر الوظيفة هي أحد السبل لتغريز احترام الذات والشعور بالأمان، بينما تعتبر القراءة سبيل المعرفة والحكمة. وباستبدال إحدى القيم الذرائع كسبيل وحيد لتحقيق قيمة غائبة لنقل الاختيارات المتاحة، ولأن تقول أن اتباع الكنيسة المعينة هو السبيل الوحيد لتحقيق الروحانية أو الخلاص، فهذا يعني أن الطموح لتحقيق قيمة غائية زائفة، لأن الاختيارات المتاحة لتحقيق الهدف تقلصت لتصبح اختيارا واحدا. فهناك العديد من السبل لتحقيق هدف ما، وقد تستخدم هذه السبل مجتمعة أو متفرقة كما يحلو للإنسان، ولكن اختيار سبيل واحد فقط مع استبعاد جميع الاحتمالات الأخرى ينفي وجود اختلافات فردية. وكذلك فإن فرص الإيمان بهدف ما على أي إنسان تكون نتيجته اغتصاب حرية هذا الإنسان في الاختيار. وتعتبر مبادئ الإصلاح عند الشيوعيين أحد السبل المتطورة لتغيير القيم الشخصية والسلوكية، فقد تناولت العديد من الدراسات مسألة معاملة أسرى حرب كوريا الشمالية، فتصف تلك العملية الأسلوب الذي اتبعه حراس السجن والمحققين للحصول على اعترافات من السجناء على النحو التالي: قاموا بامتهان السجناء عمدا بالتجويع والحرمان من النوم وبالضرب، ثم قام المحقق بالإيحاء له أن الحالة التي وصل إليها كانت نتيجة لسوء تصرف، وبعد أن اعترف بذنبه اقترحوا عليه أنه بمقدوره أن يخفف عن نفسه الإحساس بالذنب بإلقاء اللوم على حكومته وعقيدته والمجتمع بأسره، أي كل المصادر التي تمده بالعون المعنوي. وبعد ذلك يقوم ملقن العقيدة بزيادة الإحساس لدى السجين بالاستياء لكل ما حدث له ليزيد شعوره بالعدوانية، ويقوم بعد ذلك بترسيخ فكرة العدوانية لتتحول إلى كراهية، ثم يسمح للسجين بالتنفيس عن تلك الكراهية بالقيام ببعض الأنشطة المؤيدة للشيوعية، ويكون الرد الفعل المشترك بين كل السجناء والتعبير عن هذا الشعور بالكراهية. وتأتي الخطوة الأخيرة وهي الاعتراف على الملأ بأن حكومته مذنبة ومخطئة، ويصبح ساجنوه هم الأصدقاء المخلصين، ويصبح أصدقاؤه القدامى هم الأعداء. عند هذا الحد تتحسن ظروفه فيحصل على الطعام ويسمح له بالنوم ويتناول قسطا من الراحة كمكافأة على حسن بصيرته وإدراكه. إن استقطاب الأشياء واختزالها إلى نمطين إما أبيض أو أسود لا يحدث فجأة أو على دفعة واحدة، ولكن يتم خطوة بخطوة، ويبدأ بقبول احتمال السبيل السحري وينتهي بأن أصدقائه الجدد هم منقذوه، بينما أصدقاؤه القدامى الذين منحوه يوما ما العون والتأييد أي الأسرة والحكومة والمجتمع أصبحوا هم الأعداء. ولما توصل إلى هذه النتيجة، أي أن هذا السبيل هو الطريق الوحيد السليم، فمن السهل منطقة الأمور على النحو أن الغاية الخير تبرر الوسيلة، أي الاحتيال والاستغلال والتزييف. وأصبح الآن من المحتمل القيام بأي عمل عدواني تجاه العدو الجديد لكسب رضاء الأصدقاء الطيبين الجدد، سواء كان هذا العمل مشروعا أو غير مشروع. فإذا أردنا حماية حقنا الشخصي في الاختيار إلى جانب احترام حقوق الآخرين مع زيادة وعينا بالقيم الذاتية، علينا أن ندرك تلك المنطقة غير المحددة بين الأبيض والأسود. يؤدي التسليم بهذا القدر من التنوع في الاختيارات المتاحة إلى صعوبة تحديد البدائل ضمن كل هذه الاختيارات، لأن عادة ما يكون من الصعب التمييز بين الخير والشر. 6. سمعا وطاعة. يحتاج كل منا أن يكون مقبولا لدى الآخرين، وفي المجتمع ينشأ الإنسان على الاعتقاد بأنه يجب أن يكون لطيفا إذا أراد أن يتقبله المجتمع المحيط، وهذا معناه التوافق مع التجارب مع ما نعتقد أن الآخرين يريدونه، أي أن نكون مطيعين. وتترسخ فكرة اللطف في المعاملة من تعاليم الآباء الذين يكافئون من يلتزم بالهدوء والطاعة من الأبناء. حين نبدي بعض الغضب ونتصرف على عكس رغباتي، تكون المكافأة هي نظرة قاسية أو قليل من التعنيف، وتكون النتيجة الطبيعية هي ترسيخ نوع من المشاعر السلبية أو اللجوء إلى التعبير عن الذات بطريقة أكثر أمان. فاللطف والطاعة صفتان تتعارضان مع نزعتنا لنكون أشخاصا مستقلين لنا أفكارنا ومشاعرنا الخاصة والمتميزة. وكما حدث صراعا ذاتيا بين رغبات تأكيد الذات للفرد
وبين افتقاد القبول لدى الآخرين ولا سيما الذين يهمنا أمرهم. وقد يستطيع الأطفال الأسوياء الذين نشأوا في ظروف تربية طبيعية أن يخلقوا توازنا بين كونهم مطيعين ولكنهم مستقلين في ذات الوقت، وذلك حين يشعرون بالأمان وأن لديهم القدرة أن يعبروا عما يجول بخاطر دون أن يفقدوا حب الآخر. ويحدث ذلك عادة في مرحلة ما قبل المدرسة في إطار المحيط العائلي، وكذلك في مرحلة المراهقة عندما تشتد النزعة نحو الاستقلال ذات الذات الذي يصل إلى حد التمرد. إن تمرد المراهقين يأتي دائما ضد رغبات الأسرة، ولكنه يتوافق مع رغبات الرفقاء والنظراء الذين يمثلون بالنسبة للمراهقين المنطقة الآمنة التي ينعم فيها بالانسجام مع من حوله والتي يغار عليها ويحميها. وحيث أن الأمر مجرد تحول من الاعتماد على طرف ما أي الأسرة للحصول على الحب والموافقة من طرف الآخر أي الرفاق، فهو استقلال زائف غير حقيقي. هذا الاعتماد المضاد هو الحد الذي عنده يؤمن معظم المراهقين أنه يثبت ذاته ويؤكد إرادة من خلال القيام بعكس ما تريده الأسرة والمجتمع. ولذلك منهم من يستجيبون إذا نصحهم أحدهم ألا يسمعوا لما يقوله الآباء، أن يثبتوا أن لهم تفكيرهم المستقل. ومن دواعي إحباط الآباء أن يروا أبنائهم ينزلقون إلى هوة الإدمان والانحراف ويقعون في حبائل المحتالين والمستغلين وتجار المخدرات وأصحاب الفكر الديني المتطرف. ومما زاد الأمر سوءا أن مرحلة المراهقة هذه الأيام تستمر فترة أطول مما كانت عليه في الماضي. فقد لاحظ أحد العلماء أن المراهقة في الماضي كانت بين سن 10 و19، أما الآن فهي تستمر من سن 13 إلى سن 30. ومن الضروري أثناء مرحلة الطفولة حيث يكون الاعتماد على الآباء والأسرة اعتمادا كاملا أن يتصرف الطفل بحيث لا تعارض مع رغبات الآباء وطبقا لحدود معروفة. كانت هذه الأوامر أو الحدود هي التي تملي على الطفل كيف يتصرف ويتعامل مع من، وكذلك الأنشطة التي يسمح له بممارستها. وكانت هذه القواعد توفر نوعا من الأمان والاستقرار للطفل، ولكنها كانت تبدو متشددة في بعض الأحيان، ويتخلى الآباء عن سلطاتهم التي مارسوها على الأبناء عند مرحلة معينة، يتيحون للأبناء فرصة البحث عن بدلاء لتولي أمورهم وتحديد أنماط سلوكهم. وفي كثير من الأحيان يتمرد الأبناء على القيود التي فرضها الآباء عليهم، اعتقادا منهم أن الثورة على تلك القيود تعني الحصول على الفاكهة المحرمة. ولكن التجربة في الحياة وتجدد المواقف التي يتعرض لها تدفعه أحيانا أخرى إلى اتباع نسق جديد من القواعد والإرشادات. بطبيعة الحال قد يؤدي التمرد على الحدود المتعارف عليها والمغامرة بتجريب حدود جديدة إلى نوع من تدمير الذات أو المرور بتجارب قاسية، وتكون النتيجة هي اكتساب خبرات جديدة في الحياة وازدياد الحساسية نحو النقد من جانب الآخرين أو الإحساس بعدم النضج. لكل إنسان خصوصيته التي لا يحب أن يشاركه فيها الآخرون، وكذلك يشعر كل إنسان بالحاجة إلى قدر من المساحة أو الفراغ يتحرك خلالها، حتى لو كان هذا الفراغ هو مقدار المساهمة المحيطة به والتي تسمح له أن يحرك ذراعيه فيه. وحين يحاول أي إنسان التعدي على هذا الخير من الفراغ نسعى إلى حماية أنفسنا وما نشعر أنه يخصنا حتى يبتعد هذا الدخيل. وحين نشعر بالقوة والنفوذ والقدرة على حماية تلك المساحة من الفراغ نسعى إلى توسيعه، ولكنه في هذه الحالة يكون عرضة للاختراق، حيث أن ثقتنا بأنفسنا تجعلنا لا نخشى من اقتراب الآخرين أو اقتحام تلك المساحة. وحين يسيء أحدهم استخدام تلك الثقة في تلك المرحلة من الضعف الناتج عن اتساع مساحة الفراغ تلك نشعر بالألم والأسى وخيبة الأمل في من وضعنا ثقتنا فيهم، ويكون أي رد فعل اتجاه من خانوا الثقة محتمل. وقد يلوم نفسه على قلة صبره وعدم قدرته على الانتظار حتى يتأكد أن الآخر قد خان بالفعل الثقة أو تعدى على خصوصيته. وفي هذه الحالة تصبح مساحة الفراغ أو الحرية التي ينعم بها الإنسان حتى القوقعة الصلبة التي يعيش الإنسان داخلها متخليا بذلك عن العالم من حوله الذي يسيء إليه. وقد يكون هذا الانسحاب نفسيا وجسديا أيضا، وتستمر هذه الحالة حتى يستطيع الإنسان التفاعل مع المجتمع مرة أخرى. ويحدث ذلك حين يقترب من شخص آخر في محاولة لإظهار مشاعر الود والرغبة في إقامة علاقة جديدة. تشبه هذا التحول أو الإحلال في الشخصية الحكايات التي تروي عن حياة ما بعد الموت، حين يشعر الإنسان أنه ينفصل عن جسده وكيانه المادي وأنه يستطيع مراقبته وملاحظته عن بعد. إن النفس الحقيقية والنفس المستبدلة لا يمكن أن يتصلا مرة أخرى إلا عندما يسترد الإنسان إحساسه بالقوة والثقة بالنفس
والقدرة على أن يحمي نفسه من إساءة الآخرين، ويكون في هذه المرحلة من الضعف بحيث يستجيب لآخر يساعده ويمد له يد العون، حيث يدرك حاجته للاتصال مرة أخرى. وعلى هذا الشخص المساعد أن يدرك أيضا نقاط ضعف من يساعده، ولا يقع في خطأ إسداء النصح واتخاذ القرارات بدلا منه، لأن ذلك يجعله أكثر واعتمادا على الآخرين. وعادة ما تقتضي استعادة القدرة على الاستقلال بالآخرين والانفتاح على المجتمع مساعدة حازمة، ولكنها بسيطة من ناصح أمين أو صديق حساس لخطورة الموقف. فبداخل كل شخص منه يوجد شخص ضعيف مجروح، ولكنه شخص محب ومخلص ومؤكد في ذات الوقت، يظهر دائما لإعادة الاتصال بالمجتمع. 8. التنازل عن الذات. كيف يستطيع أي إنسان أن يصل في علاقاته بشخص آخر إلى الحد الذي يجعله يتخذ قراراته نيابة عنه، ويملي عليه تصرفاته وكيفية ممارسة حياته، وحتى يستطيع أن يتولي مركز القيادة ويتدنى الضحية إلى درجة التابع؟ قد يتعرض أي منا لفترة عصيبة في حياته، وحين نضطر إلى اتخاذ العديد من القرارات والاختيارات ينتابنا إحساس بالإرهاق والتعب، ومن هنا نبحث عن شخص ما تولى مسؤولية إدارة حياتنا نيابة عنا ولو لفترة. من التجارب الشائعة التي يتعرض لها أي إنسان هو الانتقال إلى حياة جديدة مع أشخاص لم نعرفهم من قبل، كالانضمام لحزب جديد أو الالتحاق بعمل جديد أو الانضمام لمدرسة جديدة. عند المرور بمثل هذه التجربة علينا أن نعرف ماذا نفعل وكيف نتصرف إلى أن نلم بما هو مقبول وما هو غير مقبول عند هؤلاء الأصدقاء الجدد، وننتظر مدفوعين بالخوف من عدم التجاذب مع هؤلاء حتى نكتشف ماذا يريدون منا بالتحديد أو ما تمليه علينا القواعد والأصول المرعية في هذا المكان. وسرعان ما نتعلم أن نتجاوز عن الفروق والاختلافات البسيطة بيننا، ويكون من دواعي الارتياح أن تجد أحد هؤلاء المعارف الجدد، ولا سيما لو كان ذو سطوة أو نفوذ، يقترب منا يبدأ استعداده لإرشادنا عن قواعد السلوك المتبعة في ذلك المكان. قد يكون هذا الإنسان مجرد ناصح يوجهنا نحو الاتجاه السليم، وقد يصبح بعد قليل هو الذي يقود دفة حياتنا، فلا نقدم على اتخاذ أي خطوة إلا بعد الرجوع إليه. إن الفروق البسيطة في بعض أساليب المعيشة، مثل كيفية خلع الحذاء في المنزل أو مدى جدية كل فرد في سلوكه أو استخدام الشوكة عند تناول الطعام، كلها أشياء بسيطة في حد ذاتها، ولكنها قد تكون بداية نحو الاعتماد على الآخرين. فكل تغيير بسيط يطرأ في مثل هذه السلوكيات يعني أنه سيؤدي إلى مزيد من التغييرات التي كنا لا نقبلها أو نعترف بها من قبل. فتقبل الآخرين لعادات الإنسان تجعل مشاعره أفضل بكثير مما لو تجاهلوه أو رفضوه. تقول الحكمة القديمة: حين تكون في روما تصرف كما يتصرف أهل روما، حيث كان العبيد في روما أكثر من السادة الذين يملكونهم. وبداية تقليد الآخرين في تصرفاته قد تكون الخطوة الأولى نحو فقدان الفردية والذاتية. فإذا استطاع أحدهم أن يقنع شخصا ما بتعديل سلوكه، فمن السهل إقناعه بتغيير معتقداته والقيم التي يؤمن بها. إن أي ضحية في بادئ الأمر لا ينضم فجأة للجماعات ذات الفكر الديني، ولكنه يلتحق بها أولا كعضو واعد، ثم تبدأ بعض التغييرات تطرأ على سلوكه كي ينسجم مع المحيطين به من أفراد الجماعة، لأنه عادة ما يكون متحمسا لنشاطه. وحين ينضم عضو أحدث للجماعة يشعر الضحية كما لو كان أحد الأعضاء القدامى في الجماعة دون حتى التفكير في الالتحاق بالعضوية الجماعة، ويجد نفسه يتقدم مع الترتيب التصاعدي لها. لقد بدأ يتصرف كما لو كان عضوا بالفعل، على الرغم من أنه لم يتخذ قرارا بالالتحاق. من المهم أن تتعرف على مشاعر وأحاسيسك عند التعرض لمواقف جديدة، وذلك لتجنب الرضوخ لصديق يمارس عليك دور القائد الذي يتولى جميع شؤون حياتك، كما لو كنت ما زلت طفلا يحتاج إلى التوجيه. فلا تكن على وعي وقدر من التغييرات التي تطرأ على سلوكك، وليكن لك عين تلاحظ وأذن تسمع وتدرك كل ما يدور حولك. إذن فعلاقة التابع والمتبوع علاقة رأسية بطبيعتها، فالمتبوع على قمة العلاقة بينما التابع في درجة أدنى، ومهمة المتبوع أن يعلم التابع كيف يكون مطيعا وخاضعا. فإذا لم ترتاح لهذه التغييرات عليك أن تؤكد ذاتك وتستجيب لحاجات، أن تكون شخصا مختلفا عما أنت عليه. عبر عن رفضك أو أنك تريد أن تترك المكان ولو لفترة. فإذا مارس عليك أفراد الجماعة ضغوطا لكي تستجيب مع سلوك العام للجماعة أو لكي يجعلوك تشعر بالذنب لتتخلى عنهم، فعليك فقط أن تنفذ ما تريد واترك المكان، وأنت غير مطالب بإبداء أسباب. بعد أن يترك الضحية الجماعة الدينية قد يشعر ببعض الحنين إلى دفء علاقات الصداقة التي كانت تجمع بينه وبين أعضائها عليه. في هذه الحالة أن يتروى قليلا لتخبر مشاعره، فإذا قرر العودة يجب أن يكون القرار قراره هو،
وليس استجابة لبعض الضغوط العاطفية، فحرية اتخاذ القرار ثم إعادة النظر مكفولة طالما أنه هو الذي يتحكم في مجريات حياته. 9. حب وجنس وخوف. من العسير على الطفل أن يقرر مدى سلامة تصرفاته، فمن أين له المقاييس السليمة التي يتبعها في هذا التقييم؟ فكل ما لديه هو مقارنة تصرفاته بتصرفات الآخرين كنموذج يحتذى به، أو مراقبة ردود الفعل ما بين الرفض والاستحسان لتصرفاته. وعادة ما يتعلم الطفل كيف يتصرف من خلال اتباعه لهذا النموذج، والذي قد يكون أحد أفراد أسرته في تصرفاته وردود فعله في مواقف مشابهة. فإذا قام هذا النموذج باستغلال الآخرين يفعل مثله، وإذا اتسم سلوكه بالعنف كان عنيفا وهكذا. أما إذا كان النموذج محبا لطيفا صار الطفل ودودا وهادئا في تصرفاته نحو الآخرين، وإذا كان تناوله لمشكلة ما تناولا هادئا ومحايدا كان الطفل هادئا في مواجهة الأزمات والمصاعب التي قد يتعرض لها في حياته. ومما لا شك فيه أن ردود فعل أفراد الأسرة يؤثر بشكل تلقائي على سلوك الطفل، فعادة ما يمتنع الطفل عن القيام بالسلوكيات التي تلقى رفضا أو اعتراضا من جانب الأسرة، بينما يستمر في التصرفات التي تلقى قبولا واستحسانا، ما يؤدي إلى ترسيخ فكرة مفادها أن الحب شرطي، بمعنى أنه سيحظى بحب الآخرين بشرط أن يتصرف على النحو الذي يرضون عنه ويقبلون. أيضا فالسلوك المقبول عند أسرة قد لا يكون مقبولا في مكان آخر، حيث يوجد آخرون من بيئات مختلفة وثقافات متباينة. وإنه لمن المحير حق أن تتعامل مع آخرين في غياب قواعد وسلوكيات معروفة ومتفق عليها. إن الحب بشروط مسبقة يزيد الإحساس بالتوتر، حيث ينتابك عادة الخوف من فقدان هذا الحب إذا لم يرقى مستوى أداء المحب لمستوى الشروط المفروض، وينبع التوتر هنا من الرغبة أن تكون شخصا كاملا بلا أخطاء. فإذا وقعنا في هذا الشرك نصبح دائما في عطش إلى حب غير مشروط، ونود لو تقبلنا الآخرون على علاتنا. ويتحول هذا النمط من الحب المفتقد حين يصادفنا إلى عاطفة جياشة. وقد يجد الكثيرون من العشاق صعوبة في التعبير عن مشاعر الحب، فقد يحاول كل منهما قدر جهده أن يقنع الآخر أن حبه ليس له حدود وغير مشروط، ولكن لا يفهم كل منهما الآخر أو يحسن استقبال مشاعره وأحاسيسه. ففي كثير من الحالات يعبر الزوج مثلا عن حبه لزوجته على النحو الذي يفهمه هو، فيقول لها إني أحبه، من خلال محاولته التخفيف عنها عبء الأعمال المنزلية في الوقت الذي تنتظر منه زوجته أن يؤكد حبه لها صراحة بالكلمات. وقد تختلط الرغبة نحو حب غير مشروط بالرغبة الجنسية، فإذا قال أحدهم لفتاته أني أحبك تفترض أن هذا الحب له مضمون جنس. قد يكون هذا الشعور شعورا حقيقيا ومتبادلا، ولكن في بعض الأحيان يكون مجرد وهم في نسج الخيال. فالشخصية الجنسية إن جازت التسمية تبدأ منذ الطفولة من خلال مقارنة سلوكيات الكبار من نفس النوع، أي ذكر أو أنثى، في محاولة للتعرف على ردود الفعل المناسبة في هذا الصدد. فمسألة الجاذبية الجنسية مسألة محيرة حتى بالنسبة للآباء الذين يجدون صعوبة في التعبير عن استحسانهم غير المشروط للدوافع الجنسية التي تحرك أطفالهم، ولذلك يكبح الطفل محاولته لنيل هذا الاستحسان ويلجأ إلى عالم من الأوهام والأحلام. يعرف المحتالون من الأشخاص والجماعات كيف يستغلون هذا التعطش للحب فيحولونه إلى السيطرة على الآخرين، فيستخدمون كلمات ويأتون بتصرفات ولفتات إلى جانب اللجوء إلى بعض الأساليب في محاولة للإيحاء للضحية بأن الشخصية الذي يستطيع أن يطلع بدور الأب الآمر في حياته أو أنه المحب الذي ينشده. وكل تعبير عن الاستحسان أو الاستياء من جانب هذا المحتال يثير في نفس الضحية تلك الرغبة الكامنة منذ الصغر للحب، وتدفعه في نفس الوقت إلى الطاعة والخضوع. ولا يهم ما إذا كان هذا الإقرار من جانب المحتال مؤيدا أو رافضا لتصرفات الضحية، طالما أن الضحية نفسه هو الذي خوله حق الحكم على تصرفاته كإنسان. وبمرور الوقت يتحول هذا الحق إلى سلطة يمارسها المحتال على ضحيته لكي يخضع تماما تحت سيطرته. ولقد استطاع أحد السفاحين ويدعى تشارلز ماتسون استغلال هذه الأساليب بمهارة شديدة لكي يستقطب فتيات شاركنه فيما بعد في ارتكاب جرائم قتل تحقيقا لرغباته. فقد استطاع أن يستغل هؤلاء الفتيات لتحقيق أغراضه بالاستعانة بشخصيته القيادية وبتمثيل دور الأب في حياة تلك الفتيات. ولقد وصفت إحدى هؤلاء الفتيات في اعترافاتها أثناء المحاكمة كيف تعرفت على ماتسون. تقول: عاد ماتسون ذات يوم إلى المنزل وطلب مني أن نخرج للنزهة سويا، وبعد أن مشينا قليلا أفصح عن رغبته في ممارسة الجنس معي وأخبرته برغبتي أنا أيضا في ممارسة الجنس. وعندما عدنا إلى المنزل طلب مني أن أخلع ملابسي ففعلت، ثم طلب مني أن أنظر إلى المرآة وسألني إن كنت قد مارست الجنس من قبل مع أبي، فأجبته بالنفي. ثم سأل مرة أخرى: وهل فكرت من قبل في ممارسة الجنس معه؟ فقلت له نعم. فقال لي: عظيم، حين تمارسين الجنس معي
تخيلي أنك تمارسينه مع أبي. وفعلت ما نصحني به وكانت التجربة رائعة. وتقول الفتاة بعد ذلك أنها بعد مرور أسبوعين فقط على تلك الحادثة كانت على استعداد أن تفعل أي شيء من أجله دون تردد، ما لم ينجح مادسون فقط في الاضطراع بدور الأب والحب، ولكنه أيضا نجح في جعلها في حاجة مستمرة إلى موافقته على ما تأتي من تصرفات وأفعال لكي تخفف من وطأة الإحساس المتقد الذي حركه فيها. وفي الجماعات المسيحية الأصولية يخبرون الأعضاء أن الرجال يستولون المسؤولية بينما يخضع النساء والأطفال لتعاليم الكبار. وعادة ما تروق الفكرة للرجال بينما يتقبلها النساء بوازع ديني، أما الأطفال الذين لا يستجيبون فيقعون تحت طائلة العقاب. وحيث أن كل من الأطفال والنساء يفتقد استقلاليته وفرديته يكتسبون جميعا صفة الطفولة ويتحولون إلى مجرد شخصيات مطيعة خاضعة للرؤساء الذين يطلقون عليهم اسم الكبار. فهم يحتاجون إلى الكبار في كل شيء للتأكد أن ما يقومون به يتم طبقا لتوجيهات وتعاليم هؤلاء الكبار. وفي جماعة أتباع العقيدة تابعة لمنظمة كاليفورنيا يلقن الكبار تعاليم للنساء فيما يسمى بعملية التصغير، وفيها يوحي الملقن للمرأة أنها أصبحت طفلة رضيعة لا تستطيع أن تتكلم أو أن تتناول الطعام بمفردها. وقد يستمر هذا الأسلوب لعدة أسابيع يتم خلالها تعليمها قواعد السلوك، وحين تنتهي العملية يلقنوها كيف تصبح ناضجة مرة أخرى. إن الوقوع في شرك الحاجة إلى الحب والقبول من شخص ما أو جماعة ما يجعل من الصعب السيطرة على الذات أو الشعور بالأهمية الإنسان كفرد له استقلاليته. وعلى غرار أسلوب جماعة الزهور التي ظهرت في الستينيات من هذا القرن نشأت العديد من المنظمات والتجمعات آلية يشترك أعضاؤها في موارد المعيشة تحت مسميات مختلفة، منها الحب المطلق، الدين، أو الصراع من أجل البقاء. وقد نشأت السرية من تلك الجماعات في مناطق نائية حيث ينضم إليها الأعضاء ليشكلوا جماعات ومجتمعات تتمتع بالاكتفاء الذاتي. وكان بعض هذه الجماعات يتبع أساليب غير سليمة التعامل مع أعضائها، فمثلا كانت القيادة وحق اتخاذ القرار من سلطة شخص واحد فقط أو مجموعة قليلة من الأشخاص، ولا يحق للياقيين في الاعتراض. لم يكن للنساء والأطفال خصيصا حق في المشاركة في اتخاذ القرار كما كان شأنهم حقيرا في تلك الجماعات. وكانت تلك الجماعات تشجع الانضمام الفردي والتخلي عن الأسرة. كان أعضاء تلك الجماعات يتسمون بصفات شخصية مشتركة بل ويرتدون أزياء موحدة ويتبعون تسريحات شعر متشابهة، كما كانوا يتخذون لأنفسهم أسماء جديدة منذ انضمامهم لعضوية الجماعة. كانت كل الموارد من حق الجماعة ولا يحق لأي من الأعضاء أن يمتلك أي شيء، فإذا قرر الانفصال عن الجماعة سيخسر كل شيء. وقد كان هناك جماعات أخرى تمارس بعض الأساليب السليمة، منها كانت الجماعة تمنح حق التفرد والتميز، بل كانت تشجع أعضائها على الاستثمار مواهبهم وملكاتهم الخاصة. كان من حق كل الأعضاء الذين بلغوا سن الرشد أو النضج أن يشاركوا في اتخاذ القرار ويكون لهم رأي فيما يخص الجماعة. وكانوا يشجعون انتماء الأسرة كلها، أي الأب والأم والأبناء، كأعضاء جدد للجماعة كأحد التكوينات الفرعية في مجتمع المنظم. كانت الجماعة تبيح حق الاعتراض أو الانفصال من خلال أساليب متفق عليها. كان لكل عضو موارده الحالية المنفصلة على حسب إسهاماته المالية في المنظمة، وإذا أراد أن ينفصل عن الجماعة كان يسترد نصيبه من رأس المال لمساعدته على بدء حياة جديدة. إن الشخصية المستقلة مرهونة عادة بمدى الإحساس بالملكية الخاصة، بمعنى أنه حين يتخلى الإنسان عما يملك للآخرين يتقلص شعوره بالفردية والاستقلال ويتحول إلى إحساس بأنه تنازل عن خصوصيته لشخص آخر. تتبع بعض الجماعات طقوسا معينة للانضمام لعضويتها، حيث يتم تجريد العضو الجديد ليس فقط من كل ما يملك ولكنه أيضا يتنازل عن اسمه وتاريخ ميلاده، ويتم منحه اسما جديدا وتاريخ ميلاد جديد، لأن انضمامه إلى الجماعة يعني بداية ميلاد جديد. وكذلك يمنحونه زيا جديدا ورمزا يرتديه، وبذلك يتم الانفصال الكامل عن الماضي وينتسب للجماعة. وقد يشعر كل منا بصلة الدم القوية التي تربطه بأسرته، ولكنه حين تضطرب علاقة الدم تلك ينتابنا شعور أننا فقدنا جزءا منا وأننا نتوق الاستعادة. فمثلا يتحرك الأطفال بالتبني شوقا إلى معرفة آبائهم الحقيقيين لاستعادة هذا الجزء المفقود. ومنذ عدة سنوات شاركت إحدى بناتنا في معسكر نظمته إحدى الكنائس، والذي تناول موضوعا عنوانه أنا الثالث، وهو مستوحى من فكرة أن الخالق يأتي في المرتبة الأولى والآخرين في المرتبة الثانية وأنا في المرتبة الثالثة بطبيعة الحال. إن فكرة إسداء مات للآخرين أمرا محمودا، ولكن إذا تم تفسيرها على أنها تعني أننا نضع آراء الآخرين في مرتبة تعلو على آرائنا فهذا هو الخطأ.
إذا سمحنا لهم أن يتخذوا قرارات تخصنا نيابة عنا، فهذا معناه أننا منحناهم سلطة ونفوذا للحكم على قدراتنا وملكاتنا ومواهبنا، وكذلك أعطيناهم الحق لتحديد طريقة سلوكنا وطبيعة أفكارنا. 10. مصيدة العزلة الروحية. في إحدى الحفلات الصباحية في أحد المسارح المكيفة الهواء، يعود المشاهدون الذين يتابعون أحد العروض عن الرواد الذين ظلوا على قيد الحياة بعد عاصفة ثلجية في الجبال بذاكرته قرنا إلى الوراء عبر التاريخ، ويمرون بتجربة حقيقية يشعرون فيها بنفس البرد القارس الذي عانى فيه هؤلاء الرواد. وعند مغادرة قاعة العرض تبدو حرارة شمس الصيف المشرقة والسيارات الحديثة تبدو للحظة كأنها غير واقع، فقد عاشوا واقعا خلفته حجرة عرض مظلم، حيث قام المسؤول عن العرض بلفت انتباه المشاهد من خلال هذا الجو، وقام بالسيطرة على المدخلات الحسية التي يتلقاها المشاهد لكي يخلق هذا الواقع المزعج. وهذا يعني أنه من الجائز جدا إحداث تأثير زائف بالحقيقة اتباع عدة أساليب، ومن المعروف أن مثل هذه التجارب قد يمر بها الإنسان ليس فقط أثناء مشاهدته للعروض المرئية، ولكن أيضا أثناء القراءة أو سماع بعض التسجيلات، أو حتى من خلال أي مناخ يعمل على إعادة خلق نوع معين من المعارف عن العالم من حولنا والسيطرة عليه. تنشأ دائما الحاجة إلى الشعور بالراحة من خلال الاندماج في محيط عام ينتسب إليه المرء، وفي بعض الأحيان يشعر الإنسان بالرغبة في ملء الفراغ ما ينتج عن مرحلة انتقالية، مثل الانتقال إلى عمل جديد أو تغيير محل سكن وترك الأماكن القديمة التي كان ينتسب إليها، ويشعر أنه أصبح جزءا منها. وقد يشعر الإنسان أنه فقد شيئا إذا ترك أسرة أو وظيفة أو الجماعة التي يعيش معها، ولذلك يشعر بالرغبة في البحث عن هذا الجزء المفقود. عند هذه النقطة يكون الإنسان عرضة للوقوع تحت تأثير شخص آخر يفرض عليه بدائل معينة لكي تكتمل دائرة علاقاته التي اضطربت نتيجة لتلك المرحلة الانتقالية. وتصبح هذه المشاعر أشد ما تكون حين نشعر بالإرهاق الناتج عن وقوعنا تحت وطأة ضغوط خارجية، وتتمثل تلك الضغوط في عدم مبالاة الآخرين بالأزمة التي تمر بها أو مطالبتهم لنا بالقيام بمهام لا طاقة لنا بها. في هذه الحالة تكون النتيجة أن نعتزل عن الآخرين طلبا للحماية والأمان، وتتفاقم الأزمة لأن هذا الانعزال يتعارض مع حاجاتنا للاندماج في نسيج المجتمع والانخراط في نشاطات أفراد. منذ عدة سنوات كنت أتولى مهمة تحديد نوع الخدمات التي يريدها الآباء من الجمعية المسيحية لصغار السن، وحين سألت أحد الآباء ماذا تريد من الجمعية أن تقدم لك، قال أريدها أن توفر لأبنائي مكانا آمنا لا يتعرضون فيه لشرور هذا العالم. قد يبدو هذا الحل رائعا، ولكن من يقرر مفهوم الأمان وسبل تهيئة الأطفال للخروج إلى العالم الخارجي؟ وحيث أن الجماعات العقائدية تسعى إلى زرع أعضائها في المجتمع الخارجي بهدف جمع التبرعات واستقطاب أعضاء جدد، عبء كان عليها أن تقوم بتدريبهم وإعدادهم الإعداد الجيد لتخليصهم من آثار العزلة التي فرضها عليه، ولذلك فإنها تستبدل أسلوب السيطرة على المعلومات المتاحة لهم عن العالم الخارجي من خلال مساعدتهم على ذلك بأسلوب آخر يسمح للأعضاء الجدد بالاستمرار في العزلة دون مساعدة الجماعة فيما يسمى بالعزلة الذاتية. وهناك أساليب عديدة للعزلة الذاتية، غير أنها جميعا تعتمد على فكرة أن أي معلومة تحمل فكرا مضادا لفكر الجماعة هي معلومة لا نفع فيها أو حيلة من حيل المجتمع الخارجي، ويستغرق التدريب على هذه العقائد وغرسها في عقول الأعضاء وقتا كبيرا من برنامج الجماعة. فالانعزال الذاتي عنصرا على قدر كبير من الأهمية لكل أساليب إنهاك الإرادة، والتي تتناولها الفصول القادمة من هذا الكتاب. ومن هذه الأساليب الاستجابة العفوية للكلمات والجمل التي تؤكد على الشكل الواقعي للجماعة وتنفي أي أفكار أو مشاعر بديلة، تقليص مصداقية أي حامل أخبار أو أي ناصح بما في ذلك مسؤولي الحكومة وأعضاء الجماعة الآخرين أو أي شخص آخر قد يمد العضو بمعلومات تختلف عن تلك التي تمده بها الجماعة، الإيحاء بالإحساس بالذنب بسبب العجز عن دفع الشكوك والريب، تكرار الطقوس والشعائر مثل الإنشاد الديني والصلوات والتأمل والتي تعوق القدرة على التفكير والتدبر، التركيز على الأنشطة المستمرة على التوالي بحيث لا توفر الوقت للتأمل والتفكير أو التعرض لتجارب مع أشخاص خارج إطار الجماعة، إشاعة الخوف من الفشل في استحقاقه عضوية الجماعة. ويعتبر الاستماع إلى أي معلومات تختلف عن مبادئ الجماعة من أي شخص غريب أو حتى من أفراد الجماعة أنفسهم أمرا خطيرا، فقد تعلم الأعضاء تجنب من يحاولون أن يجعلوهم يهجرون الجماعة أو يدخلون تعديلات على البرنامج الذي وضعته الجماعة لأفرادها. لقد استخدمت كلمة تعديل البرنامج تلك لأول مرة عام 1968 حين كان تشارلز ماتسون يصف كيف كان يتعامل مع من يستقطبهم من ضحاياه عن طريق إلغاء تعاليم المجتمع التي يؤمنون بها. وأصبحت الجماعات العقائدية تخبر أفرادها بأن إعادة
وإعادة التعاليم أمر خطير يهدف إلى تقويض عقيدتهم. ثم يستشهدون بكتاب إرشادي قام أحد أساتذة الجامعة بتجميعه، حيث يصف الحرمان من النوم والطعام والقهر والضرب وحتى الاغتصاب كنوع من أساليب إلغاء التعاليم البرمجية. ثم تقوم الجماعة بعد ذلك بتعليم أفرادها كيف يتعاملون مع أساليب إلغاء التعاليم. 1. قاوم مقاومة جسدية. 2. قاوم مقاومة عقلية من خلال اللجوء إلى التلاوة أو التأمل. 3. مجاراة من يحاول معك فيما يقول حتى يتخلى عن ضرره. 4. حاول أن تؤذيه بأي طريقة ممكنة. 5. ثم قم بجرح نفسك إلى الحد الذي يجعلك تذهب إلى المستشفى. 6. أو اختر لنفسك بدلا من أن تستسلم للقيام بما يطالبون منك. إن الهدف الرئيس بعد كل ذلك هو تفادي هذه المحاولات لحظيرة الجماعة الآمنة. قد أخبرت الجماعة أفرادها أن أي شخص قد يكون الأب أو الصديق أو الكاهن هو الذي يحاول أن يعبث بتلك التعاليم، ولذلك فقد تربى خوف لدى هؤلاء الأفراد من الخروج عن نطاق الجماعة خشية التعرض لهذا الهجوم من جانب العابثين بالعقيدة. إذن عليك أن تعرف قيمة الحرية وتقدر أهميتها عند اختبار وجهات النظر المتباينة، وعليك أن تثبت ذاتيتك المتفردة وخصوصية مشاعرك وأحاسيسك والقيم التي تؤمن بها، ولتكن حرا في الاتصال بالعالم الخارجي على أوسع نطاق، وهذا هو المهم لكي تظل تفكر بشكل واقعي. 11. الطريق إلى الجنون. كلما تقدم بنا العمر يتعلم البعض من خلال التجربة والحياة أن يتقبلوا أحيانا توزيعا غير عادل للقوة والنفوذ، وفي الواقع يتوقع هؤلاء الناس أحيانا هذا الإشحاح. قد يشعر الإنسان في مرحلة الطفولة بعدم القدرة على تغيير مواقف في حياته لا يرضى عنها، أو ينتابه الإحساس بالعجز عن التفاوض أو إبداء الرأي للتعبير عن حاجاته ورغباته، لأنه يرى أن الآخرين لهم نفوذ أقوى وسلطة أكبر عليه. ونتيجة لذلك يتولد لدى الطفل نزعة نحو الحصول على ما يراه حقا بطريقة غير مباشرة، من خلال مناورة الآخرين حتى يتخلص من سلطانهم عليه، أو من خلال تولية أمره لغيره. وفي الحالة الأولى يعتبر الطفل صاحب اليد العليا في العلاقة، أما في الحالة الثانية فهو الضحية. والاستغلال يبدأ بأن يتخذ الشخص قرارا دون الرجوع إلى الشخص الآخر الذي يخصه القرار، ثم يتبع ذلك بنمط معين من الحدة المتزايدة في حالة عدم استجابة الضحية لإرادته. ويتبع الشخص المستقل عدة خطوات، منها أن يقول مثلا إنك تؤكد أنك على صواب إذا أردت أن يتم الأمر على طريقتك، وبذلك يمارس ضغطا على الضحية أو يحقق رغباته بنفسه، ولكن وفق ما يراه الشخص الآخر، وإلا لن تتحقق. فولي الأمر هنا يطلع بدور القاضي الذي يفصل في الأمر، ولذلك فإذا عبر الضحية عن رأيه سوف يخسر القضية، وإذا لم يعبر عن نفسه إذن فقد تخلى عن كل شيء. فإذا أصر الضحية على مخالفة ولي الأمر هذا في قراره سيتولى ولي الأمر، إذن فأنا لي الحق أن أتخذ القرار، مؤكدا بذلك سلطته على الضحية. وهذا يعني أن الضحية استسلم لأنه شعر بالعجز الكامل أمام ولي الأمر، ثم يلمح إلى أنه سوف يستاء إذا لم يتخلى الضحية عن موقفه. وهكذا الحال في جميع القرارات، حينما يصل الصراع إلى الحد الذي إن لم يصل فيه إلى حل وسط يبدأ الصراع في التأثير على جميع جوانب العلاقة حتى يتم كل شيء طبقا لرغبات ولي الأمر. فإذا لم تفلح تلك الحيلة تكون الرسالة الموجهة للضحية هي لن أتنازل، وإذا حدثت مواجهة يرفض ولي الأمر أن يتنازل عن رأيه أو يدرس أي بدائل أو حلول وسط أخرى، لأن اللجوء لحل وسط يعني التنازل عن سلطته أو الاعتراف بعجزه. ولكن كيف يتعامل الضحية مع كل هذه المحاولات لاستغلاله واستلاب إرادته، فحيث أنه يشعر بعدم القدرة على اتخاذ القرار وتولي أمره بنفسه، وكذلك يشعر بالإحباط واليأس من إجراء أي حوار مع الشخص الآخر، فهو يتخذ موقعا دفاعيا. وقد تشبه الوسائل التي يتبعها الضحية تلك التي يتبعها رجال حرب العصابات الذين يستخدمون أسلوب الكر والفر أو الهجوم الخاطف على مناطق غير متوقعة ثم ينسحبون سريعا. وقد يقوم الضحية بالتحركات التالية: يجعل ولي الأمر يشعر بالذنب بسبب سوء استخدام سلطته، ثم يظهر مدى عجزه وعدم قدرته لأنه ضحية حتى يتعاطف معه ولي الأمر. يقوم بالرد على محاولات ولي الأمر بحرمانه من بعض المزايا والامتيازات التي كان يمنحها له كالمال أو العاطفة أو أي شيء آخر يكون ولي الأمر في حاجة إليه. وكذلك يتناسى القيام ببعض الأعمال مثل سداد قيمة بعض الفواتير أو ملء خزان الوقود بالسيارة، وهكذا إلى جانب إطلاق بعض الشائعات مثلا عن إعاقة مشاريع مخططاته ليحول وقته وجهده عن الهدف الرئيسي بأن يدعي أنه مريض مثلا. وهكذا تصبح المسألة حينذاك صراعا لإظهار القوة وليس تمسكا بحق، حيث يسعى كل منهما إلى إظهار قدراته وسلطاته على النحو الذي يراه، وهكذا يفشلون في تلبية حاجاتهما
ورغباتهما من السعادة ودفء الحب. وقد وصف الدكتور جورج ياسن مسألة استعراض السلطة هذا على أنه يقود إلى الجنون، فهي عملية تتضمن القيام بأعمال وتصرفات وأقوال هدفها استثارة الطرف الآخر إلى حد الجنون. ونستخلص من ذلك إلى أن حين يتلقى الإنسان أمرا ما يبدي استياءه أو استقلاليته عن طريق عدم تنفيذ هذا الأمر كما يجب، وذلك حرصا منه على عدم إظهار عصيانه بوضوح حتى لا يتعرض للتعنيف من سيده. ويعتبر الأطفال أوضح مثال في هذا الخصوص، فحين يأمر الأب طفله أن يرتب حجرته يقوم بترتيبه، ثم ينثر كل متعلقاته بعد ذلك فيها، ولسان حاله يقول لقد قمت بالفعل بكل ما أمرتني به. فقد أمره الأب أن يرتب حجرته ولم يأمره ألا يبعثر متعلقاته بعد ذلك. وهذه هي النفس البشرية التي تسعى دائما لإيجاد ثغرات تنفذ منها للتعبير عن مكنون نفسها وخبايا ضميرها حين تشعر بوجود سلطات عليها تملي عليها إرادتها، إلى أن الأمر الأكثر غموضا هو الأسلوب الذي يتبعه هذا السيد لفرض سلطته على تابعه من طريق دفعه إلى الجنون بمطالبته بالطاعة العمياء والاستجابة لأوامر متناقضة وغير واضحة. ومن أوضح الأمثلة على تلك الأوامر المتناقضة ما قام به مدير إحدى المدارس العليا مع بعض الطلاب الجدد، فقد جمعهم في قاعة الرياضة ثم طلب منهم أن يصطفوا جميعا صفا واحدا حسب طول كل منهم وحسب الترتيب الأبجدي أيضا، فقد أصدر أمرا مستحيلا. 12. قوى عقلية منهكة. تتعدد مصادر التوتر الناتج عن الضغوط الجسدية والنفسية في عالم مزدحم، منها عدم القدرة على إنجاز مهام المكلفين بها بسبب مغالاة الآخرين في مقاييس مستوى الأداء المطلوب، أو الفشل في إقامة علاقات إنسانية ناجحة، وهكذا. ويعمل الإحساس بالتوتر على إضعاف مقاومتنا ضد انتهاك العقل، إلى جانب أنه وسيلة لفرض سيطرة الآخرين على إرادتنا. وقد يكون التوتر والقلق هو النتيجة الطبيعية لبعض الأساليب السطو على العقل، مثل استلاب الفردية واستقطاب الفكر والتقييد المزدوج. والآثار الجسدية الناتجة عن التوتر النفسي معروفة وواضحة، وطلب الكمال في مستوى الأداء يؤدي إلى ضيق وقت الضحية، بحيث لا يجد الوقت الكافي لتناول قسط من الراحة أو النوم أو الاهتمام بنظام غذائي سليم. وعلى الرغم من أن الضغوط الجسدية المتمثلة في الحرمان من النوم والغذاء المناسب تحد من القدرة المرء على التفكير السليم، إلا أن الضغوط النفسية في عملية اغتصاب العقل تكون ذات تأثير أكبر على الضحية، في حين لا يتوافر الوقت الكافي للتفكير والتأمل أو الاختلاء بالنفس. يشعر الإنسان بإرهاق ذهني وبعدم القدرة على التفكير المنظم الذي يكفل له أن يتناول مسألة ما من جميع زواياها حتى يستطيع الوصول إلى القرار السليم الذي يكفل له أمنه. وفي مواقف الاغتصاب العقل في بعض الجماعات العقائدية يقوم أحد أفرادها بإلقاء محاضرة مشيرا أنه سيكون في نهاية المحاضرة وقت كاف لطرح الأسئلة، ولكنه لا يسمح بتوفير هذا الوقت، وعادة ما تنتهي بسؤال غامض يطرحه المحاضر مما يثير دهشة وإعجاب الحاضرين دون فهم كامل لما دار أثناء المحاضرة، ولكنه يخلص إلى نتيجة واحدة مفادها أنه لم يركز بالقدر الكافي الذي يسمح له أن يفهم أو أنه مستوى ذكائه لم يرقى إلى الحد الذي يجعله يفهم، ولذلك عليه أن يتجنب طرح أي أسئلة حتى لا يبدو غبيا أو أن ذكاءه دون المستوى، ويقرر أن يحاول الفهم في المرات القادمة. في أحد الفصول الدراسية التي تنظمها جماعة نحو حياة أفضل تكون المحاضرة على مدى 3 ساعات، معظمها مسجل على شرائط الفيديو، ولا يسمح للأعضاء الحضور بتدوين أي ملاحظات طوال وقت المحاضرة، وبهذا يتجنب طرح الأسئلة من جانب المستمعين. بل إن زيادة حجم المعلومات نفسه قد يؤدي إلى حالة من حالات التوتر، ولكنها حالة يمكن التغلب عليها إذا كان من يعاني منها ذو فكر ومنطق واضح، إذ أن أقصى أنواع التوتر هو الذي ينشأ من طرح أفكار متناقضة أثناء عملية التلقين أو التعليم، والتي على الضحية أن يتقبلها دون تساؤلات. قد ينشأ هذا التناقض من التباين بين مبادئ الجماعة وبين الممارسات التي تقوم بها، ويكون الشعار المعلن لمثل هذه الجماعات افتح عقلك لآراء أوسع وآفاق أرحب، ولكن أفعالهم كلها لا تعني سوى معنى واحد هو ضيق الأفق ومحدودية الرؤية، فيكون التفكير في الحصول على مزايا المادية أو ملكية خاصة نوع من الأنانية في الوقت الذي يكون فيه من حق رئيس الجماعة أن يمتلك الأموال الطائلة ويركب سيارات فارهة. وحين يحاول العقل المنهك القوي أن يفك رموز تلك الألغاز دون أن يتوفر له الوقت الكافي للتحليل المنطقي والتفكير السليم، يصل به اليأس والإحباط إلى نقطة الانفجار، وتكون الاستجابة الطبيعية هي أحد السبيلين، إما للوقوف في وجه هذه الأوضاع أو الهرب منها. ولكن الشعور بالعجز عن فهم واقع الحال وسط هذه الدوامة من الألغاز والمتناقضات تجعل الهرب هو رد الفعل المحتمل. إن التحول المفاجئ من التوتر النفسي كفيل في حد ذاته إلى إفراز شخص غير مفكر، غير
إلا أن معظم الجماعات العقائدية تعزز ذلك التحول باتباع أساليب من شأنها إرباك العقل واضطراب الفكر أو إبقائه مشغولا بأنشطة قد تبدو طبيعية. تتبع الجماعات العقائدية الطقوس التي يألفها العامة وتتبع عادة في الكنائس والجمعيات الخيرية كجزء من برنامجها التدريبي لاستلاب عقل الأعضاء الجدد، حيث تتم ممارسة شعائر مثل الصلوات والترانيم والتأمل والأوهام الموجهة حتى تصبح تلك الشعائر استجابة طبيعية للتوتر، وتقلل مثل هذه الممارسات التي تساعد على عدم التفكير في التقليل الإحساسي بالتوتر. يتعلم الأعضاء في بعض هذه الجماعات الجدد كيف يتكلمون عبر شريط تسجيل ومن خلال تقليد الآخرين، لأنهم على قناعة أن عدم القدرة على استخدام اللسان يعني فقدانا للصراحة مع الروح المقدسة. وبمرور الوقت يتعلمون كيف يؤدون الصلوات بصوت مسموع، وهو أسلوب يعوق تفكير وطرح التساؤلات. أيضا يلجأ أعضاء جماعة تشيرش يونيفرسال أند برترا يمفانت إلى تلاوة ترانيم سريعة تسمى الترمانات، وفيها يتوسلون إلى الأسياد العليا طلبا للحماية والحكمة والقوة. يقوم أتباع جماعة مهمة النور المقدس بالتعتيم على كل الحواس والأفكار من خلال أسلوب تأملي مخصص لإفراز حالة من النعيم المطلق، وقد تتم هذه العملية أحيانا تحت أغطية بهدف إزالة أي أثر أو آثار لمؤثرات خارجية مثل الصوت والضوء. كذلك يمارس بعض الجماعات الروحانية الأخرى نوعا من اليوغا، بحيث يركزون كل تفكيرهم في الذات الداخلية من أجل الوصول إلى التوحد مع الذات. ولأن هناك إلى جانب المزايا بعض الأخطار قد تنتج من جراء هذه الطقوس، يجب تقييم اتباعها في إطار سياق آخر من الممارسات والسلوكيات. فإذا كان هناك استرخاء مع ازدياد الوعي بفردية الإنسان واستغلاله، فستكون المزايا مساوية للمخاطر. فالفتاة صاحبة الصورة الموجودة على غلاف هذا الكتاب يقصد المؤلف النص الإنجليزي مارست بعض تمارين تأملات اليوغا، أو تأثرت بمضارها التي قد تؤدي إلى عدم استرسال العقل في القيام بمهام الذهنية على نحو متوال. على أي حال، إن الفرق بين الممارسات الصحية وغير الصحية لا يمكن رصده من خلال المظاهر الخارجية، والعوامل التي تساعد على التغلب على التوتر الجسدي والعقلي عديدة، منها الحصول على قدر كاف من النوم والراحة وممارسة الألعاب الرياضية، المحافظة على نظام غذائي متوازن يحتوي على البروتين والفيتامينات والأملاح المعدنية، الحرص على الاختلاء بالذات والتأمل لإقامة جسر من الصلة بينك وبين ذاتك الداخلية ومحاولة التعرف عليها وفهمها. ممارسة هذه التأملات على نحو معتدل دون مغالاة، وتذكر دائما أنك شخص له أهميته، ولك الحق ألا يصار إليك أو يوقع بك أحدهم في حبائل سلبية الفكر، وأن تزايد التوتر الجسدي والعاطفي والذهني لن يؤدي إلى أي تقدم. 13. سطوة الفكر. كانت إحدى الأغنيات المنتشرة منذ ما يقرب من 40 عاما تحمل عنوان دعوة إلى اليقين ولا للشك، وكان أحد أشهر كتب نورمان بيل كتاب سطوة الفكر اليقيني. ومنذ ذلك الحين ترسخت فكرة أنه من الممكن حل المشاكل من خلال التفكير اليقيني ووضع الثقة في الله فقط. هناك الكثير الذي يمكن أن يقال عن مزايا هذا التفكير اليقيني، حيث يستطيع الإنسان من خلاله أن ينمي قدراته من خلال ثقته بنفسه وإمكانياته، إلى جانب الميل إلى التفاؤل فيما يخص النتائج المحتملة لقراراته وتصرفاته. ولكن حين ينكر الإنسان أن لديه مشكلة محتملة لقراراته وتصرفاته، حين ينكر الإنسان أن لديه مشكلة تستوجب البحث عن حل، أو أنه من الممكن حل مشكلة ما دون بذل أي جهد أو عناء، فإن الأمور في واقع الحال تزداد سوءا. ولقد كانت صلوات النعيم واحدا من أهم مصادر الراحة لملايين من البشر بما فيهم مدمن الخمور. حين نضع الأمور في نصابها الحقيقي ونعترف بإمكانياتنا عند تناول أي مشكلة ما، تكون النتائج أفضل كثيرا، لأننا لم نطمئن تماما لبساطة المشكلة وسهولة حلها. وفي بعض الأحيان تكون إزالة الشك له نفس خصائص ومواصفات بناء القصيدة، بمعنى أن الإيمان بالعقيدة يمهل السبيل أيضا إلى مستلب العقل من خلال استخدام لغة ما كوسيلة لإقناع ضحيته أنه يتخلى عن حذره. ويبدأ تلقين الجماعات الدينية عند نقطة ما، حيث يقول الرئيس جملة مثل دعونا نتخلص من شكوكنا وننتهج تفكيرا يقينيا. والمعنى الضمني لكلمة شكوك هنا هو لا تنتابك الشكوك في منهج وفكر الجماعة، فالأفكار والمشاعر التي تحيد عن تلك التي يقرها رئيس الجماعة تعتبر شكوكا. وفي بعض الجماعات الدينية الوهمية تعرف الشكوك على أنها التدخل الشيطاني، فالشيطان هنا هو القوة المعادية للإله التي يجب أن يتغلب الإنسان عليها. فمحاربة هذه الشكوك أسهل وأيسر من التشجيع والسعي وراء اليقين.
فالشيطان يوجد داخل كل عدو، والمتمثل في كل من لا يؤمن برسالة الجماعة من أسرة وأصدقاء وحكومة. فالعدو يسعى لإثارة الشكوك حول ما يريده الرئيس، والشيطان يوجد في كل مكان بما فيه جانب الشك داخل كل عضو من أعضاء الجماعة. ولكي تثبت أنك من المؤمنين الخلصاء عليك أن تقمع أو ترفض سلطان الشيطان عليك، وعلى كل عضو أن يتعلم كيف يقهر المشاعر والأفكار المتشككة داخله. إن أسهل السبل لقمع أو رفض هذه الأفكار والمشاعر هو اتباع نوع من التنويم المغناطيسي الذاتي، وهو أسلوب مألوف لدى الكثير منا حين يحاولون الاسترخاء أو الإقلاع عن التدخين والتغلب على الخوف من الطيران. ذلك الأسلوب يعتمد على تحويل التوتر أو الخوف من خلال النطق بكلمة أو جملة تبعث نوعا من اليقين والاطمئنان داخل النفس. حين ينطقها توفر له بديلا واقعيا مقبولا لحل المشاعر المدمرة غير الحقيقية التي تنتابه، غير أن لهذا الأسلوب خطورته عند استخدامه كوسيلة لطرد الأفكار والمشاعر الحيوية والضرورية لتقييم موقف معين. فإن لم يكن المرء متفتحا ومستعدا لتقبل أفكار أو حقائق جديدة والتي قد تتعارض مع ما توصل إليه من النتائج قبل ذلك، فلن يكون هناك ما يعاد تقييم. فاللجوء إلى هذا النوع من التنويم المغناطيسي الذاتي لتجاهل أو التغاضي عن مؤشرات خطر لن يؤدي إلا إلى مزيد من اغتصاب العقل واستلاب الإرادة، والتي لا سبيل في الانفلات منها دون مساعدة خارجية. فإن لم يعترف الإنسان بالأخطار المحدقة به قد يتعرض للأذى. وإليك بعض الأمثلة. الإنسان الذي يدعي أنه يشعر أن صحته جيدة ويستمر في التدخين على الرغم من قراءته لتحذيرات الجمعية الأمريكية للسرطان أحذار التدخين. المراهق الذي يعرف أنه في تمام لياقته البدنية وأن لا شيء يمكن أن يؤثر عليه، ولكنه يرفض ارتداء الجاكيت أو سترة واقية من البرد. العاشقان اللذان يؤمنان أن بعد الزواج كل شيء سيكون على ما يرام، ويتوهمان أنهما سعيدان متجاهلين كل الاختلافات التي تنشأ بين. أحيانا يؤمن بعضهم بعلاج أمراض بالصلوات والابتهال إلى الله، ويرفضون تناول الدواء أو الامتثال لأي رعاية علاجية، على الرغم أن هذا النمط من اليقين قد يكون له قدره على العلاج، إلى أن ذلك لا يعني استبعاد احتمالات سبل أخرى للعلاج والاستشفاء. فالبعض يعتقد أن حالته الصحية مرهونة بعلاقته بالله، فإذا كفر عن خطاياه وتخلص من إحساسه بالذنب من خلال ثقته في الله وإيمانه به. وقد أخبرنا زوجان في مقتبل العمر يعيشان في منزل صغير بمدينة أوريغون أنه ذات يوم قام بزيارة منزلهما أحد أعضاء جماعة أسرة المسيح، وهي جماعة متنقلة كل أعضاؤها من الشباب الذين يرتدون زيا أبيضا تشبها بالمسيح. وتلخص منهجهم الفكري في 3 أمور: لا للجنس، لا للقتل، لا للمادية. وتنقلون عن مكان لآخر لنشر دعوتهم دون ارتداء حذاء أو أي شيء في أقدام، لأنهم يؤمنون أن الرب سوف يحميهم ويساعد. يقول الزوجان وهما يعيشان في منزل يحيط به سور وفناء وحرسه كلب ضخم من فصيلة الدوبرمان، لا يسمح لأي شخص بالدخول إلى المنزل إلا أفراد الأسرة. ويقولان أنهما في ذلك اليوم سمعا نباح الكلب خارج المنزل، وبعد وهلة سمع طرقا على الباب، وعندما فتح الزوج الباب وجد أمامه شابا يرتدي ملابس بيضاء حافي القدمين يقف أمامه، بينما الكلب واقفا عند مدخل الفناء. فلما أبديا حيرتهما من المشهد وكيف أن الكلب لم يفتك بهذا الغريب، قال الرجل: لا تقلقا، ربما يكون قد أدرك أني رجل دين. لقد طغت ثقته بنفسه على مخاوفه من الكلب، ويبدو لحسن الحظ أن الكلب نفسه أدرك ذلك فلم يؤذيه. لهذا الأسلوب من التفكير اليقيني والثقة بالله مزاياه العديدة، ولكن يجب مراعاة المخاطر التي قد تنشأ عن الاستغراق في الأوهام والتفكير على نحو بعيد عن أرض الواقع. وكذلك يجب الاعتراف بالمخاطر التي قد تنجم عن رفض الاستماع إلى أي معلومات جديدة والتي تؤثر على اتخاذ القرار، لأن رفض المخاطر المادية حماقة، والتخلي عن الحذر والشكوك يؤدي إلى اضطراب العقل واضطراب الفكر وفقدان كل المشاعر الطبيعية الإنسانية، إلى جانب افتقاد الشخصية لكثير من أبعادها وملامحها التي بها تكتمل. فمعظم الأفكار والمشاعر وحتى الحقائق والخبرات تقع في منطقة غير محددة بين الخير المطلق والشر المحض، وإدراك ذلك يسمح بقدر من الفروق الفردية والقدرة على الإبداع وحرية التحول عن موقف لآخر، وكذلك القدرة على التوافق مع الآخرين على الرغم من التسليم باختلاف القيم والمصالح والاهتمامات. إن تقييم أي موقف من جميع زواياه على أساس كل المعلومات المتاحة لدى الإنسان يساعده على التوصل إلى قرارات ونتائج سليمة تناسب حاجاته ورغباته. فاليقين المطلوب، لكن التواصل مع الواقع يقتضي إدراج كل الاحتمالات والمتغيرات في الحسبان. إن تقييم أي موقف من جميع زواياه على أساس كل المعلومات المتاحة لدى الإنسان يساعده على التوصل إلى قرارات ونتائج سليمة تناسب حاجاته ورغباته. فاليقين مطلوب، لكن التواصل مع الواقع يقتضي إدراج كل الاحتمالات والمتغيرات في الحسبان. 13.
مجرد التفكير حرام. كل منا يعرف عن نفسه أكثر مما يعرف عن الآخرين، فالمعلومات التي لدينا عن الآخرين تقتصر على الجانب الظاهري من شخصياتهم، والجزء الذي يريدون هم أن يظهروه. وحين يدخل الجزء الخاص جدا بكل منا في منافسة مع الصورة العامة المعلنة من جانب الآخرين، قد يتولد لدينا الإحساس بالذنب والتصور بأن قدراتنا أقل من هؤلاء أو أقل من المستوى الطبيعي. ومن هنا يعتقد كل منا أنه يجب أن يرقى لمستوى الآخرين في مجالات كثيرة من مجالات حياتنا، على الرغم من إدراكه أحيانا بتميزه وكفاءته. فحين نقارن بين قدراتنا وقدرات الآخرين، يكون من اليسير الوصول إلى حقيقة مفادها، أنه إذا بذلنا مزيدا من الجهد سنصل بقدراتنا وإمكانياتنا إلى المستوى الذي يبدو أن الآخرين قد وصلوا إليه. ينتاب العديد من العشاق أو الأزواج القلق بسبب وجود فروق فردية بينهما، وأن علاقة الحب التي جمعت بينهما تمر بفترات اضطراب، ويتوقع كل منهما أنهما يستطيعان أن يصل إلى درجة الكمال مثل ما يبدو عليه الآخرون. ويعتقد العديد منهم أيضا أن العلاقة التي جمعت بين هؤلاء والآخرين علاقة ممتازة على عكس علاقاتهما التي تبدو مضطربة، ويخلص من ذلك الاعتقاد إلى نتيجة وحيدة، وهي أنه لابد من وجود نوع ما من النقص أو التقصير في شخصياتهما. وعادة ما نميل إلى التفكير بشدة في نقاط ضعفنا وأوجه القصور فينا، بينما نرى أن مواهبنا ومزايانا هي أمر عادي لا يجب الالتفات إليه. ولأننا نؤمن أن تطوير أنفسنا لن يتم إلا بالتخلي عن عيوبنا، تتجاهل مكامن القوة فيما لدينا ونفس إمكانياتنا ومواهبنا في سعينا وراء التخلص من أوجه القصور والشعور بالنقص. وانطلاقا من هذا الإحساس الذاتي بالذنب بسبب هذه العيوب، يبدأ أي إنسان يحاول استلاب إرادتنا في السطو على عقولنا من خلال توجيه ضحيته للسعي إلى تحقيق أعلى مستويات الكمال والامتياز والتي لا يمكن تحقيقها. وكلما زاد حجم الجهد المبذول لتحقيق هذا الغرض، كلما شعر الضحية بعجزه وعدم قدرته. ويلجأ هؤلاء المغتصبون عادة إلى فكرة أن المشاعر هي تصرفات أخلاقية المسؤول عنها هو الإنسان، ويعتبر الإحساس بمشاعر سلبية لذلك الارتياب والغضب والحذر أو أي مشاعر أخرى لا تقبلها الجماعة أو الرئيس مظهرا من مظاهر الفشل. إن الشعور بالغضب أو الشك أو الحزن صوابا أو خطأ في حد ذاته، ولكن المهم هو مدى اتزان ومناسبة رد الفعل أو التعبير عن ذلك الإحساس. فقد يكون العنف هو أحد أشكال التعبير عن الغضب، وقد يعبر أحدهم عن غضبه برسالة ضمنية مفادها: أنا أشعر بالغضب وأريدك أن تتوقف عما يثير غضب. وإليك بعض الأمثلة على مستويات إفراز الإحساس بالذنب. قد لا يشعر الشخص بالمسؤولية اتجاه نتائج تصرفاته فقط، ولكن اتجاه كل ما يحدث له في حياته، مثلا وفاة أو طلاق والديه، المواقف التي مر بها في طفولته، أو الحوادث التي تقع لأحد أفراد الجماعة. يجب أن ينصاع العضو انصياعا كاملا لرئيس الجماعة ويضحي في سبيل تحقيق أهدافها واستمرارها. كل الأفكار والمشاعر التي تراوده لتحقيق أي مصالح شخصية أو مكاسب مادية هي أفكار أنانية. إن السر في التحكم في الآخرين من خلال مشاعر الشعور بالذنب والتقصير داخلهم يكمن في مطالبتهم بالوصول بقدراتهم وتصرفاتهم إلى درجة الكمال، وليس المستوى الطبيعي من الامتياز والكفاءة. وتختلف مقتضيات ذلك الكمال من جماعة لأخرى وباختلاف الوقت وتباين المواقف، ولكن جميعها لا تؤدي إلى زوال حالة الشعور بالنقص وعدم القدرة تنتاب الضحية. فعلى سبيل المثال، يعتبر الجنس أحد الأمور الحساسة بالنسبة للكثير من الناس، مما يعوق قدرتهم على فهمه والتعامل معه، ولذلك فهو أحد المجالات الرئيسية التي تلجأ إليها تلك الجماعات لاستلاب إرادة أعضائها من خلال إشعارهم بالذنب والخطيئة. وإليك 3 مواقف لبعض هذه الجماعات. أولا، تحظر بعض الجماعات الدينية المتطرفة على أعضائها مجرد التفكير الجنسي أو الرغبة في ممارسة، لأن ذلك يعني مؤشرا للضعف البشري والتفكير الجنسي أو الرغبة الجنسية، إلى أنه ليس من الضروري أن يتم إعلانها على الناس أو أن تترجم إلى سلوك جنسي، ولكن يكفي إثما مجرد التفكير ومراودة الإحساس. يحدث ذلك في الوقت الذي تدعو فيه كل نشاطات الجماعات وأسلوب الحياة داخلها إلى استثارة المشاعر الجنسية لدى أعضائها. ثانيا، هناك جماعات أخرى ترى الجنس على أنه أحد مظاهر الحب الرب للعباد حتى الأطفال، أو لأن كل شخص مسؤول عن تلبية حاجات الآخرين عندما يطلب منه بما في ذلك الرغبة الجنسية. وتقوم بعض الجماعات بالترويج لفكرة أن تحقيق الكمال الخالص مستحيل، فإذا لم يتقبل الإنسان نفسه على أنه شخص غير كامل لأن هذا أحد مقتضيات كونه بشرا، فعليه أن ينصاع لرؤية رئيس الجماعة عن الضعف البشري والشعور بالذنب. ولا يأتي الارتياح عن هذا الإحساس بالذنب إلا بالصفح
الصفح والمغفرة من جانب الرئيس، أو على الأقل تعديل مستويات الكمال المطلوبة إلى درجة أكثر واقعية. ويحدد هذا المستوى رئيس هو بطبيعة الحال شخص كامل، ولذلك لا يمكن أنه يضع مقاييسا خاطئة، لكن إذا كان هناك خطأ فهو خطأ التابع الذي لم يرقى لمستوى تلك المقاييس. وأحيانا حين يريد رئيس إحدى الجماعات فرض سطوته على عقول الآخرين يقوم بتخفيف تلك المقاييس، ثم يقوم بإضافة شروط أخرى أكثر صعوبة لكي يدعم سيطرته عليهم، فيكون المصدر الوحيد للارتياح من الشعور بالذنب هو الاستجابة لرغبات الرئيس أو القيام ببعض الأنشطة لصالح الجماعات مثل جمع التبرعات أو التبرع بالمال. 14. كرسي الاعتراف القاتل. إن مشاركة الآخرين مشاعرهم وأفكارهم وخبراتهم يساعد على الإحساس بالاقتراب أكثر من الناس، ومتى تكون تلك المشاركة متبادلة وتتم بصورة أمنية ونقية دون إساءة استخدام لأسرار وخبايا الآخرين، يتولد نوع من الود الخالص بين الناس، وهو نوع نادر من العلاقات يسعى الإنسان لتحقيقه. فهذا الود هو الخطوة الأولى اتجاه صداقة حقيقية وحب بدون شروط مسبقة. فحين يبدي إنسان ما اهتماما بنا أو يبدي قدرا من الاستعداد لمشاركتنا آمالنا وأحلامنا وهمومنا، فمن الطبيعي أن نسعى لتكون هذه الروح المتبادلة في عالم يبدو كما لو كان النقص منا أو نحن الذين انسلخنا منه. أما في حالة التجمعات الأوسع نطاقا فقد نشعر بالحياء والخجل من التحدث عن أنفسنا، إلا إذا كان ذلك السلوك جزءا من نمط عام للسلوكيات داخل تلك الجماعة. وفي بعض الحالات العلاج الجماعي يتوقع من المريض أن يشارك الآخرين في اهتماماتهم السابقة، لأنهم يزعمون أن إشراك الآخرين في مشاكلنا يساعد على تخلصنا منها. وتشجع بعض الكنائس الاعترافات الخاصة للخطايا والآثام كخطوة أولى للصفح والغفران، مع ضمان عدم تسحيل تلك الاعترافات حتى لا يقع المعترف تحت طائلة القانون، ولضمان عدم إساءة استخدامها ضده فيما بعد. والتوفيق بين المشاعر المتناقضة والأفعال المتعارضة يساعد على تقليص حدة التوتر التي تكلمنا عنها في فصل سابق، ولذلك يكون البوح بالأسرار في البيئات الصالحة عاملا مساعدا لتعزيز إرادة الإنسان. ولكن هذا التعاطف الوجداني وهذه الاعترافات ليست مفيدة دائما أو يتوافر لها أسباب الحماية في جميع الأحوال، وقد يحدث هذا الاغتصاب من جانب من يدعون أنهم أصدقاء مخلصون، حيث يكون أحد الأسباب داخلهم لتحقيق أغراضهم ومحاولة إبراز أخطاء الآخرين. وتشجع الجماعات العقائدية المشاركة الوجدانية والاعترافات بالخطايا والآثام تحت مسميات مختلفة قد يكون باسم توحيد المنظمة. فمن الممارسات الشائعة في تلك المنظمات عقد لقاء لمجموعة صغيرة، حيث يقوم بتشجيع الأعضاء الجدد على إبداء الرأي والمشاركة في حل مشاكل باقي المجموعة، ويقوم الأعضاء القدامى بإبداء آرائهم والمشاركة في حل تلك المشاكل لضرب الأمثلة للأعضاء الجدد. وتعتبر جماعة المعبد هي أوضح الأمثلة على المنظمات التي تتطلب من أعضائها اعترافا صريحا بجرائم ارتكبوها ضد الجماعة نفسها أو ضد القوانين الأخلاقية، فيمثل المعترف أمام لجنة مختصة بالحكم على الأعضاء، ومن يبدي اعتراضه أو استياءه توجه له التهم ويعاقب حتى يعترف بذنبه أمام جميع أعضاء الجماعة. ويؤدي الاعتراف العلني إلى التأثير على الضحية بعدة طرق. أحد هذه السبل هو أن المعلومات التي يبوح بها قد تستغل ضده بهدف ترويضه أو إشعاره بالذنب، فقد وضع في يد رئيس الجماعة كل الأسلحة التي قد يستخدمها ضده، وما على الرئيس إلا أن يضغط على الزناد. وعلاوة على ذلك قد يفضي الاعتراف المعلن إلى تشويه الحقيقة، بمعنى أن يقوم الشخص بإدلاء الشهادة مرات ومرات، وفي كل مرة يقوم بزيادة بعض الإضافات ليستدر عطف الآخرين إلى جانب النسيان وضعف الذاكرة الطبيعية الذي قد يؤدي إلى اختلاف رواياته. ويعتبر أحد الآثار السلبية لهذا الأسلوب هو ما يسمى بتشعب الحدود الذاتية، حيث يشعر الإنسان كل ما يخص من مشاعر وأسرار ودخائل نفسه أصبح مشاعا عاما يشاركه فيها الآخرون، يشعر بانهيار إحساسه بذاتيته وفرديته، فلقد أصبح الآخرون على دراية بنفس المشاعر والأفكار التي تدور بداخله، ويتولد إحساس رهيب باقتراب الناس الشديد منه، كما لو كان جميع الناس تجسدوا فيه أو أنه أصبح جزءا منهم، فلا يوجد حدود فاصلة بين فرديته وبين مشاركة الآخرين، وهذا هو مكمن الخطر. 15. حرب الكلمات والصور. أبدى أحد أطفالنا ملاحظة غاية في الذكاء لم أكن أنا أو أمه ندركها، فقد قال ذات يوم أنه يجد متعة كبيرة في أحلامه أكثر من مشاهدة أفلام التلفزيون الأبيض والأسود، لأن الأحلام تكون ملونة وأكثر واقعية، وكانت الأحلام التي يشير إليها عبارة عن أفكار تدور في عقله الباطن تصاحبها مشاعره الخاصة أثناء نومه. فالصورة في الخيال تعيد خلق تجربة كاملة كنوع من الاستجابة للمثير الخارجي، ويقوم العقل بالربط بين الحاضر الذي يمر به وبين الخبرات
الخبرات السابقة من مواقف متشابهة. وهذا هو المستوى الأول للتفكير الذي يعتمد على علاقة المثير والاستجابة. وكل الناس يستعملون حواسهم في التفكير بالصور، ولكن بمرور الوقت أصبحت حاسة واحدة فقط هي التي تسود، فعملية التفكير لبعض الناس تعتمد أكثر على الصور، وعند آخرين تعتمد على الصورة، وعند مجموعة ثالثة على الإحساس. ولكن الحاسة التي تسود على باقي الحواس ويكون لها أكبر الأثر على تشكيل الخبرات التي يمر بها الإنسان، وكذلك على تنظيم فكره عن العالم من حوله. يتشكل العالم الحسي للطفل عبر حواسه فقط، فالمشاعر الطيبة تتمثل في الطعام والرعاية وتوفير سبل الراحة له، أما المشاعر المسيئة فتتمثل في إيلامه وإحساسه بالجوع وبالألم وبالخوف. والطفل الذي يعاني من مشاعر سيئة يعبر عنها بالبكاء، ولكن كل هذا لا يتضمن فكرا، فالاستجابة للمشاعر تكون تلقائية وعفوية. وحين يتدخل شخص ما للتخفيف عن حدة تلك المشاعر السيئة يشعر الطفل بالحب والرعاية. ولكن إذا أبدى الشخص ما لا مبالاة أو إساءة معاملته يشعر الطفل بأنه منبوذ ومحبط. وبالتدريج يتعلم الطفل كيف يربط بين وسائل التعبير عن ضيقه وبين حصوله على حاجاته ورغباته. فإذا لم يأتي التعبير بالاستجابة المطلوبة يلجأ أسلوب آخر، وهو الانسحاب أو العزلة عن المحيطين به، ويتولد ارتباط بين المشاعر والتعبير عنها والاستجابة لهذا التعبير. وكلما ازداد وعي الطفل كلما زادت قدرته على الربط بين حواسه الخمس من السمع والبصر والإحساس والتذوق والشم، وبين المشاعر والتي قد تكون جيدة أو سيئة. وقد تولد هذه الصور المشاعر المناسبة بصورة مسبقة للضيق أو الراحة الحقيقية، وتكون هذه الصور في تلك الحالة قد أثارت نوعا بدائيا للتفكير يتبعه ربط بين المدخلات الحسية والخبرات المماثلة وما يصاحبها من مشاعر. وعلى الرغم أن التفكير بالصور يكون واقعيا ومتكاملا للإنسان، إلا أنه يصعب توصيل حقيقة تلك الصور إلى أشخاص آخرين، فالكلمات التي تستخدم كأداة للتوصيل سواء كانت كلمات مسموعة أو مكتوبة يتم تعلمها على أنها رموز تمثل صور، وبعض هذه الكلمات يكون على قدر كبير من الوقت والتنوع في ذات الوقت مثل منضدة أو كرسي، ولكن بعضها الآخر يكون غير دقيق ومجرد مثل الحب والرب. وتكون الصورة في العقل محددة جدا إلى أن الكلمات تكون عامة، حين يذكر الإنسان لفظ مثل بيت قد تتكون صورة في الذهن عن البيت الأبيض بكل ملحقاته من أسوار وساحات شامخة وملاعب تنس، وعلى ذلك تتكون صورة متباينة عن البيت في ذهن كل إنسان. فإذا أمعنت التفكير ستلاحظ أن استخدام الكلمات في التفكير أو التواصل مع الآخرين فن غير محدد بالمرة، فالكلمة تمثل صورة يتذكرها الشخص تماثل الخبرة السابقة التي مر بها في مواقف متشابهة، فتحل محلها في الموقف الذي يمر به الإنسان. فالكلمة تعرف التجربة، وسماع كلمة أو مجموعة من المفردات قد يعيد إلى الذاكرة صورة تماما مثل ما يفعل أي مثير مباشر، فقد تثير كلمة أو جملة داخل النفس شعورا مماثلا لما قد تثيره التجربة الأصل التي تحكي عنها تلك الجملة، وقد تتحول حقيقة التجربة التي يعبر عنها الإنسان طبقا للمفردات التي يستخدمها. فقد يقول أحد أعضاء الجماعة أني أعيش مع إخوتي وأخواتي في أسرة يتولى أمرها الأب، ولا يستطيع السامع أن يحدد ما إذا كان المتحدث يعني أسرة حقيقية أو منظمة مشابهة. ومن السهل تزييف معاني الكلمات التي تتضمن معاني مجردة مثل الحب والسلام والحرية والعمل والأخلاق والمنطق والعبادة والإله. تستعمل عادة هذه المفرد ثم يعاد تحديدها من خلال صورة تبدو واقعية أكثر من الفكرة غير المحددة التي مر بها الإنسان مسبقا. فعلى سبيل المثال حين ينطق الشخص ما بكلمة شائعة مثل الكنيسة أو الزمالة أو الأسرة أو الأبوين أو الأخ أو الأخت، فأنا أفترض أن يستخدم هذه المفردات بنفس المعنى أو في نفس السياق المشابه للصورة الموجودة في ذهني عن تلك الأشياء. ولكن إذا كان يعني مجموعة معينة من الناس أو منظمة ما في الوقت الذي أتخيل فيه صورة الأسرة التي عشت فيها فترة طفولة، فسوف تختلف وجهات النظر كل منا. فإذا لم تستفسر عن حقيقة معنى الكلمة أو قبلته كما هو، فإن في هذه الحالة أجمل كلماته مشاعر الدفء والود الإيجابية التي تحملها معنى الأسرة عندي. وهنا يحدث تحول لمعنى الكلمة، وتستخدم بعض الجماعات الدينية والعقائدية لغة خاصة بهم فقط يتواصلون من خلالها ويشعرون أنهم منفصلون عن العالم أو أنهم لا يفهمون لغته، فهم يعتقدون أن الكلمات التي يستخدمها جميع أفراد المجتمع خارج الجماعة تحمل معاني مختلفة عن المعاني التي تحملها نفس الكلمات المستخدمة داخل إطار الجماعة. 16.
طاعة الرئيس العمياء. يحتاج كل إنسان أن ينظم تجاربه وخبراته من خلال نمط محدد بحيث يكون لها معنى، وهو نظام لا يفسر فقط ما يحدث ولكنه يساعدنا على فهم ما قد يحدث في المستقبل، وهذا يقتضي القيام بتغير الكلمات التي نسمعها والتصرفات التي تقع أمامنا وكذلك المشاعر التي نحس بها. كانت البيئة المدرسية في منتصف هذا القرن في أمريكا تشجع على التفكير العلمي المنظم في تفسير الظواهر، وعلى الرغم أن المقدمات التي تصل من خلالها إلى الحقائق قد تكون حقيقية وواقعية، إلا أنك قد تصل من خلالها إلى نتائج خاطئة. فإذا اعتمدت على هذه النتائج الخاطئة للوصول إلى حقائق علمية فسوف تؤدي بطبيعة الحال إلى نتائج خاطئة أيضا، وبمرور الوقت قد ترسخ هذه الحقائق المغلوطة في عقولنا فتسيطر على المنطق الذي يحكم تصرفاتنا. حتى إذا تعارضت تلك الحقائق مع واقع جديد طرأ علينا قد نرفضه بدلا من أن نتخلى عن الحقائق التي رسخت في أذهاننا. ومن المدهش حقا أن نجد بعض الناس ليس لديهم أي قدرة على التفكير المنطقي من أجل التثبت من تلك المقدمات أو ما تؤدي إليه من نتائج، فقد يقودهم المنطق المغلوط الذي يلجؤون إليه في تفكيرهم إلى رؤية اللون الأسود أبيضا وضوء النهار على أنه ظلمة الليل. وتقوم معظم الجماعات الدينية والعقائدية إلى إيهام أعضائها أنها مؤسسة دينية أو كنيسة ما يقتضي منهم الإذعان الكامل لتعاليمها وعقائدها انطلاقا من الإيمان بالرب. وبعض هذه الجماعات تدعي أنها تحمل بالعقل صفة الكنيسة وتؤدي مهامها، ولكنها تقوم بمهام وأبحاث علمية أخرى، وقد تخلع تلك المنظمات على المسؤولين فيها بعض الألقاب مثل الكاهن، المستشار، المعلم، في محاولة لإضفاء صفات خاصة على النظام القائم داخل الجماعة واكتساب مصداقية الأعضاء. وقد تلجأ بعض تلك الجماعات إلى إحدى الحيل المفضلة لرب، وهي ممارسة طقوس التعليم والتلقين فيما يشبه النسق المدرس، فيجلس الأعضاء الجدد كما لو كانوا طلبة في فصل مدرسي ويقف أمامهم الرئيس فيما يشبه وضع المدرس مستخدما سبورة وأدوات مدرسية. ففي ظل هذا المناخ يسهل على الطلبة تقبل تعليم الأستاذ، وحيث أن أساس السطو على العقل طاعة المطلقة للرئيس، فإن واحدة من أهم الحيل التي تتبعها تلك الجماعات هي تزييف ماضي رئيسها، فيصفونه على نحو يبدو من خلاله كما لو كان هو المصدر الوحيد للعلم والمعرفة والأخلاق، إلى جانب امتلاكه لقوى وملكات خاصة تجعله قادرا على القيام بأي مهمة وعمل أي شيء. ويقوم هذا الفكر العقائدي على مبدأ أن كل شيء يجب أن يقبل من منطلق الإيمان بالرب، حيث أن هناك العديد من الأمور لا يمكن إثباتها من خلال الملاحظة العلمية. 17. هجر الجماعة كفر. يصاب ضحية اغتصاب العقل بوهم يجعل الواقع على غير ما هو عليه، فالصورة المرسومة في عقله عن العالم من حوله تثير في نفسه المخاوف من كل خطوة يخطوها في حياته، وينتابه دائما الخوف من المجهول ومن المستقبل، لذلك فهو دائما يخشى التغيير أو التحول عما هو قائم ومعروف في حياته، فلا يريد أن يغير مسك، ويخشى التحول في وظيفته لأخرى، وهكذا يزداد خوفه من الناس، وكذلك تزداد مخاوفه إذا لم يكن مطيعا لسيء أو إذا قام بتوجيه أسئلة له. وهناك العديد من الجماعات العقائدية توحي لأعضائها أن الأسئلة عمل من عمل الشيطان، وأن الله لا يرضى عن العبد الذي يسأل وسوف يكتب عليه اللعنة والمعاناة، وكذلك توحي لهم أن الإيمان هو الطاعة العمياء المطلقة التي تقتضي عدم توجيه أي أسئلة، أي أن تلك الجماعات تحاول أن توحي أن المسؤولية ملقاة على عاتق العضو التام، أما الحماية والقوة والنفوذ هي من اختصاصات رئيس الجماعة، وسوف يؤدي العصيان إلى الطرد من الجماعة، وهذا بدوره سيجعل الشخص العاصي عرضة للوقوع في حبائل الشيطان ويقابل سياسة الترهيب، هذه سياسة أخرى، فيعدون تابعيهم بالحب والحماية وتحقيق النجاح إذا كانوا أعضاء صالحين. أما التفكير في هجر الجماعة وهو أقصى أشكال العصيان له عواقب وخيمة، وتثير الجماعة الإشاعات والقصص عن النوائب والمصائب التي مني بها هؤلاء الذين تركوا الجماعة، فمنهم من قتل في حادث سيارة، ومنهم من فقد عقله أو أصابه المرض، ومصيرهم جميعا إلى النار في الحياة الآخرة. وقد يستمر تأثير عملية تزييف الحقيقة التي مر بها العضو داخل الجماعة بعد تركه للجماعة بفترة طويلة، ولا سيما هؤلاء الذين قضوا فترة طويلة داخل هذه الجماعات. ينتابهم مخاوف من الناس ويجدوا صعوبة في التعامل والانخراط معهم، وآخرون يتوهمون أن الأطباء النفسيين وكل مستشاري الأمراض النفسية والعصبية سوف يودعونهم مستشفى الأمراض العقلية. إذن على المجتمع المحيط بهؤلاء الضحايا أن يدرك أن ضحية استلاب الإرادة يعود إلى المجتمع مضطرب الفكر غير مستقر نفسيا فاقدا الثقة بكل من حوله، وتنتابه المخاوف من كل شيء. فعلى المجتمع الذي يقدم يد المساعدة لمثل هؤلاء الضحايا أن يعمل على خلق جو من المصالحة أو إعادة لسابق الود والتآلف مع الضحية،
حتى يستعيد ثقته بمن حوله ويتجاوز الأزمة. 18. قبل فوات الأوان. تسبب عواقب الصوت على العقل الكثير من المعاناة، فقد يتعرض الضحية إلى الاغتصاب العاطفي والعقلي والنفسي والاجتماعي والروحي، وقد يصل الأمر إلى الاغتصاب الجسدي، فقد تعود أن يعمل لكي يوفي باحتياجات ورغبات الآخرين. ولكن ما هي الدوافع التي تشجع الضحية على الخلاص من موقف يتم فيه السطو على إرادته واغتصاب عقله؟ وكيف له أن يتخلص من تلك المعاناة وهو في حالة اضطراب فكري تعوق اتخاذه لقرارات سليمة أو تساعده على التفكير المرتب المنظم، وهو مهدد بفقدان كيانه كله وضياع كل معتقدات وأفكاره ومبادئ؟ ولماذا يتخلى عن إنسان أصبح يعتمد عليه اعتمادا كاملا في جميع أمور حياته؟ في بعض الأحيان يتخلى المغتصب عن عقل الضحية لأنه استنفذ جميع أغراضه منه، وعادة ما يأتي ذلك في صالح الضحية نفسه، إلى أنه في بعض الأحيان يكون رد فعل الضحية غاية في الغرابة، فقد يتولد لديه شعور بالرغبة في العودة مرة أخرى لكي يثبت للمغتصب أنه إذا أعطاه فرصة أخرى سوف يثبت له أنه تابع مطيع. وفي كثير من الأحيان تلجأ الجماعات العقائدية إلى التهديد بالطرد من الجماعة في حالة العصيان لكي تحكم سيطرتها على تابعيها. قد يختلف رد الفعل عند ضحايا آخرين، فقد تتولد لديهم الرغبة في التخلي نهائيا عن الجماعة والشروع في حياة جديدة بعيدا عن تلك التجارب التي مروا بها داخلها. من أهم العناصر التي تساعد الضحية على التخلص من موقف تستلب فيه إرادته هو الاقتناع بأن ردود فعله طبيعية وسوية على الرغم من كونها أحيانا غير مناسبة، فهذا أمر ضروري للبدء في رحلة جديدة من أجل الخلاص. فلن يكون قادرا على التخلص من سطوة الآخر إلا إذا كان لديه الاستعداد أن يعترف بوجوده هو شخصيا كإنسان له القدرة أن يعيش حياته بالكيفية التي يختارها، وأنه مستقل. وتكون بداية الخلاص في بعض الأحيان هي الشك والريبة، فقد يتشكك الضحية في سلامة موقف المغتصب. كانت إحدى الفتيات وهي ابنة أحد المحامين تنتمي لإحدى الجماعات العقائدية، وظلت لعدة سنوات مؤمنة بكل مبادئها إيمانا شديدا، ولكن حدث ذات يوم أن طلب منها رئيس الجماعة أن تشهد زورا أمام إحدى المحاكم. وبحكم مهنة أبيها كمحامي كان مبدأ الأمانة في الشهادة أمام المحاكم أحد القيم الراسخة في وجدانها منذ صغرها، ومن هنا بدأت تتشكك في مبادئ تلك الجماعة. قررت سيدة أخرى التخلي عن الجماعة بعد أن شاهدت بنفسها طفلا يعاقب عقابا شديدا دون ذنب جناه، وكذلك هجر شاب إحدى الجماعات بعد أن اكتشف أن رئيس الجماعة منافق. ففي الوقت الذي كان يحرم فيه كل أفراد الجماعة من كل مظاهر التعليم كان يرفل في الملذات والشهوات ويملك كل شيء، المال والسيارات الفارهة، بينما ينكر ذلك على الله. إن من يعاني من افتقاد علاقته أو الحرمان من الدفاع عن قضية ما استثمر فيها طاقته وإمكانياته، يمر بمراحل من الألم والأسى كما لو كان قد فقد عزيزا لديه أو حبيبا يقاسمه أحلامه. فالتخلي عن الجماعة العقائدية يعني التخلي عن المثل والأحلام والأصدقاء والإحساس بالأمان، ويتولد في هذه المرحلة إحساسا بأن كل شيء أعطاه للجماعة قد ضاع، سواء كان أموالا أو ممتلكات أو كرامته، وقد يكون قد ضحى بأجمل سنين عمره. ويمر الضحية بالعديد من المراحل أثناء فترة الألم والندم هذه، منها مرحلة الصدق بسبب شعوره بالعزلة وبأنه مختلف عن الآخرين، إلى جانب إدراكه بخيانة الثقة والحب من جانب الجماعة، فيكون رد فعله الأول هو الانعزال عن المجتمع والسلب، الرفض، حيث يتوهم أن الآخرون أساءوا فهم شيئا لم يحدث، فهو لا يريد أن يعترف بقسوة التجربة أو قبول فكرة استلاب إرادته. الثورة والغضب، ولكن بعد حين لا يستطيع أن ينكر التجربة التي مر بها، فيثور ويغضب على كل من حوله من اغتصب إرادته وساعده على ذلك، وقد يبلغ به المدى فيثور على الرب نفسه لأنه رضي بهذا الاغتصاب. وقد يمتد غضبه أيضا إلى جميع من حوله، وينتابه الشعور بالذنب لأنه سمح لنفسه أن يعيش مثل هذه التجربة، فيتحول الغضب إلى ثورة داخلية سخطا من نفسه. اليأس، وعند هذا الحد يدرك أنه لا يستطيع التراجع، فيصاب بحالة من اليأس والوحشة والإحباط، ويفقد الثقة في نفسه وقدرته على التفكير والتصرف، ويشعر بالخجل أن يعود لأصدقائه القدام الذين عاصروا تجربة اغتصاب عقل ويحاولون مساعدته على الرغم من رفضه لتلك المساعدة. الإذعان بمعنى أن يقبل الواقع ويعترف أن تلك التجربة كانت لها إيجابيتها كما كانت لها سلبيتها، فكل البشر خاطئون ولهم أوجه قصور ونقص، ولكنه تعلم من أخطائه، وعليه أن يستفيد
يستفيد منها في المستقبل. الاستمرار في الحياة. فالأحلام التي كانت تراوده والتي ساعدت على إتمام عملية إغرائه والسيطرة عليه ما زالت تداعب خياله، ولكن هناك المزيد من الجهود التي يجب أن يبذلها، ولكن عليه فقط أن يتحلى بالصبر ليتجاوز الأزمة. ولكن ما زال هناك صعوبة أن يترفق بنفسه، فما زال يشعر بالذنب، وتصبح مهمته في هذه المرحلة هي ترتيب أولويات واكتساب ثقته بنفسه وأن يتولى أموره بنفسه، وتكون لديه القدرة على الاختيار بين البدائل. 19. علاقات اجتماعية جديدة. تناول الكتاب في السطور السابقة الأخطاء التي قد تنجم عن العلاقات التسلطية الشمولية التي يسيطر فيها طرف على الطرف الآخر، وفي محاولة لتجنب السطو على الفكر وتجاوز التجربة يجب على الضحية أن يكون قادرا على تحديد وتكوين علاقات تعزز قدرته الذاتية على الإنجاز. فإذا رجعنا سويا الصفات والخصائص لتلك العلاقات التي قد تكون منغلقة والتي تعتبر بيئة خصبة ومناخا ثريا لإتمام عملية اغتصاب العقل، فمن الضروري العمل على خلق نظم العلاقات تساعد على التطور الشخصي للإنسان. وقد تنطبق هذه المعايير على العلاقات الشخصية، العلاقات بين الزوجين، وعلاقات الفصل والدراسة، والعلاقات الأسرية، وكذلك الجماعات السياسية، وأنماط أخرى عن العلاقات. تلك المعايير ليس لها شأن بالخطأ والصواب، ولكنها طرفي مقياس للتجربة الحقيقية التي مر بها الضحية. وقد يكون الإنسان بحاجة إلى قدر من الحرية المحدود لكي تتولد لديه القدرة على النمو والتطور، فقد تؤدي الفوضى إلى تدمير قدرته على النمو والتقدم. فالإنسان بعد تجربة اغتصاب عقله يشعر بالعجز والارتباك وارتباك التفكير والخشية من كل شيء وأي شيء، كما لو كان ما زال طفلا صغيرا. ولذلك فهو دائم الحاجة إلى الإحساس بالأمان والمناخ الذي يساعد على نمو وتطور إحساسه بالاستقلالية والثقة بالنفس. وقد يتمثل هذا المناخ في الأسرة ومراكز التأهيل. وفي الختام، فالأفراد الذين يشعرون بالأمان والقوة ولديهم قدرة على الإبداع والمصارحة والإنجاز يرفضون الانصياع للمواقف التي يتعرضون فيها لاغتصاب العقل، فيأبون على أنفسهم تحقيق أهدافهم من خلال نمط ما من العلاقات يسطو فيه الطرف الآخر على إرادته أو يملي عليهم رغباته. إن خلق عالم حر ينعم فيه أبناؤه بالاستقلال ويحققون تقدما وتطورا يعتمد أساسا على أفراده وجماعاته الذين يمثلون النواة الأساسية لتكوينه. وكذلك فإن الوعي بأساليب السطو على الإرادة واستلاب العقل يساعد على خلق عالم يتحمل فيه الجميع المسؤولية وينعمون فيه بالاستقلال والقدرة على الإنجاز. تم بحمد الله.